انكفات نيرو عافيهم كل شيء نيرو بزي انا جرا هون عافيهم نيري اسمه قد فقارد دي زل قارد نخط عرفي دحان ديكم سان قريت من زغونه سمع هاي دحرت زارب اللي صغيلك سمع هجي انت يا اخو لك صغير بسمع دحر كي تورد انك يتزاربكو سمعك هر يا ريت عكسنا تودنا لك بقى وا اجانت يا اخو لكم دلي سبحات كي اتو لنا يراكو تدغيمنا فيديو نمصوزلنا اتقول عن صغي سارما تسكيم نيريل كنا سارما نيرا تطرح نفسي نيرو ما يخسر تدلي كاميرا خيتريليو صق عيد زلو تري مسلو كما يلها ما يسوتي عتمل استافرجن تاغزان كارينا يا مالتي مجمريا ده حق خمسل غدي كاب تقاراديمكم مفراد تا فيديو تدغملنا تغزا خمين تزبال نيرو ذاتس اوكي عفردن تاعتيكم كانكم تدرغم بعلهم احنا كن عادات كيمسل واتات غزاكو بيمان زلكو خمزي سلازل يقحوا هيك ما نو مسوان مالتي جيري اي هجي كل صبر يولو نحنا بزي نعاهم ابت امنتن حصد كم زي كونه بيت كريستياننا خانصوم قدسن وهابن كلا ان እግዚአብሔር مخانو نمرعي حنسا انت يبقى ما زي تلم املاح مخانو بر نزي كونن مالتي هجي بزي اخلنا اريناكم علينا بزي اتودي الله ابزي ازنبرت كحساب جيجا مخانا ولا انكفات فتيرات لك خمس نبرت امن موزيا مس مسات ግን حما رديت يعني راتني كم تبل رقصنيا مالتي احنا بالعكس اما ساسيل ناس كريستيان تامن موديا كون ابو دوابيل ناس زغلا كو دياكون يبعل مالتي تغمبحكم محزول زلو ثلاث ايام لكم دياكوناتي قدانو زينا نعخن مساسلو قال ملسي كابيم هاد سبب زي زارا ثانك يو ده حدا كابين تخيل حدا كابين تخيل كل حزب شحن 30 سبات وقدامي كاتل كانرو ولا نسمعكم بنبرنا عين بين هنا بجفن كلاي ريتا خبت خوينا ديك حاوي مجمرتا تقدسكا خلاي غزي ولا اخا غزي خبل كدر خاني ثانك يو يفلطنا يرتراو ثانك يو لك انا دحان كلاي ابزا مس ابزيا كل نغرانه ايقبلن زي ما قبلي مخنيات دما حتك اوكي نسخي تقلعات خلوت ولا خبال هاجرسب تلكاني انا دما كم خلك خلختي حتلغا نو بخوم يكون متي بخمدي متي كردني تنكلت مسكلن صارما مبين مت انك حتى قهر تقول عزي تزي تخيلون بين متيك حتى خلاص ملسلي خبي متين تردن لك انا خرجك انت وين خاو እግዚአብሔር اوكي ولا تي بزح بتر لك تعالى وقدماري مسكال تاوت جيس ولا خرج جابري تغدي زنبر مامسي قاسينا ناو كل حالنا علم هرا نسي مهرنا انا انا كسينا احنا صلاه نقبر كلنا اتمغارجا زغبرنا متايت هلكني انتي كمبلنا እግዚአብሔር ሲዝ ፈልጦ كل ጊዜ ግን انت ያለው ዝማዕ ንኩሉን ክርዶኩም ማለቲ በንጽህና ቂም قلب زي ብሉ ጸሎት ኣብ ዝገበርና ተበረኸት ከም ዘይተፈል حرم على حماق تبديلنا يقول እግዚአብሔር ተጸጋ ወስዶ ምኻና بس لزغله بتازلاتنا فقري نعاهم نمردا بامنت مالتي مسخانات አለው مسخدي አቆናት አለው ተፈልጤም ጳጳስ አለው እግዚአብሔር ከም ዝገብረልና ይሉ አበዳ ባይዝ ወጽል ካብ ኤርትራ ዝወጽን ታሊ ምናልባት ኣብ ኤርትራ ዘሎ አዴታት ዝናብ ክበና ይሉ እታ እምነት አዴታትና አበዳ ባይ እግዚአብሔር ወሃብ ሁሉ ወሃብ ምሕረት ምዃኑ አሪናኩም አለና ነተቆልዓ አንቅፋት ከይኮነኩም አረዲናኩም አለና ወሃቢ خلای ዳር ትዕትሮ ወይን ዝመለይ كرداكم زلوا معي وين زملائي مجمري يكونني متصي كل غزي وين يمص بسارما ابا اخلي كابيز مصين تيلكم نخنكم تاريخو خنغركم كما ادلو خانه يا كما ادلو طبو كما يمسلك ابزي زنغرو سوران قدسان الله مشيت لو ما انت ولا تيليجرام اتي سمعيم تخلي تمالن بعلو ابا تسفا مهرتو لእግዚአብሔር ዝባሉ ታሪክ ነይሩ እዚም ሱወራ በይም ተሰወረም ካብ ምድርስ ተሰዊሮ ኣብ ካል ዓለም ዝነብረ ማለት ኣብ ሓደ በረኻ ሕጂ እዚኦም እንታዮም ምናልባት በባሕረ ንኹሎም ከይነግረኩም 400 ገለና ጽሕፈኩም ኣሎ ንኣብነት ኣብ መርዓኦም ወይ ድማ ንደቆም ሳርማ ሓቲሞምሉ ኣብ ዝነበሩሉ ግዜ ዛ ሳርማ ሒዝካ ተሰውሩ ዘሎም መልኣኽ ሒዝዎም ይኸይድ نمتاك تكون عند أتاسارما وسير كان حتى بايلو أبتدح روايز مز تولدي تاريخ كان صحفه قد لقى صحفه خمسيام نبرخت كون ماذا صار ماذا أخذوا بميها يزبل التاريخ مالتي
حدا بدي حارستات كوينم مسناوتهم زخدلو مسفاسو تسوره غاسالو نسوت راح زي كونه دما نغستات كوينم تسورلو نعريهم كابانا نغستات كله سيفون قوملو هجي انت اخلكم نغستات نيروم بزي كيدوم مكاننت نيروم مسيفهم تسورلو السيف زي حسكا يخيدمو اتدحرواي تولدي مسيف كا حسكا زخركا نعو خنبرخت يكون نزل مسقل زمصنا يمزحتهم غن انتاي سويلهم تصور خينا نملكتناتهم حقኛ ታሪክ መቃኑ መስቀሎም መስለ ማለትي ሰንሰል ዝመጽሉ ሰዓት አሉ ሕሕዞም ተሰወሩ ካብ ዝገርመኩም ብፍላይ አባ ተስፋ ኪዳና ምህረት ዝበሃሉቦ ወደ ሐውዜን ከባቢዮም ዝተሰወርሉ አመሮኮ እዮም ዝነብሩ ንሶም ግን አነ ጀርዲኒ ነይርንሞ እቲ ጀርዲኒ ካሮት ሓቂፎ ከለኹ እቲ መልአክ እግዚአብሔር ስለዝወሰደን ተንካሮትኮ አይበጽበጻን አይተበላሸዋል زين حس كان طرح اطرح روايز من تولد له نسوم كتب ما هذا ولد تخارط مصير يعني تاريخ بعلي زنقرو ابيك اشخان تبرخت مقبان توهيبو مالو انصفو حق انت خيلو اجزاهم تبرخت توهيبكم ياهم تاريخنا عيت توهيبا تبرخت نعم توهيبا ابزب اسيل كان حادث قبركات تاريخ حق لي حصد تبرخت ريحه بزي مزي كلهم انت محبر يتفلطون እቲ ህይወት አይተፈልጦን احنا ኣብዚ 8 ዓመት ክንነብር እንከለና ንስኹም ከተሓሚና احنا ሱራና نقر نيرنا مالتي هجي اخلك او حدات كتوسخي خلاص انت ياخذ لك انت ياخذ لي لانه انا حجي ثانكيو ما حجي ديكو حاوي نعيون مالتيو تقوم تقبر تخونكا ጸሎት ገርካ ማንኪና ግድልይ ኻ ጸሎት ገርካ ማንኪና ያተድልየንላ ጸሎት ማንኪና ግድልይ ثانكيو انا خورد بزي بتعمي بمسارة اوكي ديك حاوي بمسارة مصحف قدس كي بمسارة لما مصحف قدس كي قورنا كو عبد كل تصرف راي تصرف فيري وا تيجولو مزبين دمشا قتل عفي ازول كواسي نسايد تقول عسب مالسي بيتا مريت سباب كتكون لو تزاري انت حسبكم اب هيمانه الشنه هادليني يعني بحكي زعرها حفت جوجه يا مجمري ازراروا ناي جوجه تدغم انا عندي حفت جوجه خد سمعني بطري ناي سنه اي بطرم سنات لك بقى جوجه خد انا مسمركم اول انا حفت خد تسمعني ولا تزرار بنات سنه جوجه تدغم كنا سمعني مالتي دي بايزو هيمانه كفل المقبال جناي ولو زي ابنا ورخاب حضرك او كون بلاي مالت ابنسي قلد خي مسلكو سيكا حتى ابو تايا بوتاتنا بابي ابن خسالو من خسالو مرينا ايرانا دي بلاي بوتاتنا هو عمنا زي اب ابنتاي اين تاراتر اب ابنتي بلوك مالو زخونتا اورثودوكسينا امن الله ده دا خوينا اين تاراتر نوري ولا كنشور مدخل كن بعلق نخل كسرق نخل كلهم نقل او انتكم رايا كن بقى امنت قلد خي مسلكو حداتي بعمو يزر انا ريني رتقلع جن ولا حتى بخمي وسي تقول عقد دي حرب تو كل اللي بلوس لزنورسي كومي تقول عاونا تصار ما زلعلاونا يمسلنا انتي صار ما زلعلي امنت خزا تقوم بحبر بعد محاور داخرسي تصار ما امنت خزا مسلو حجين تاي مسلكم قد نجر انا خملكم كلنا نفسنا نفس ماتنا جناي حدا معكم غيركم تعرفكم وجه حوي كتبا دياكون حونا حدا نفس غاز حسر ابو جزي ابو جخال مديخا اذا كلنا اخذ كتاتزلو فوتي كون هيمانوت زدلي كلا يكون انا بالبيت لكم زبزبي اب امنتي زلو تايدا اغاننتي زخون مرحت حزملو نقولكم ابزي تابت اورثودوكس ابدغ زلو ولا بإرترا زلو ابونا انتنس كلتشحن شدشتنا اسر بيت كمرح خلو زحتا خسان اب تعزلو على حوال بالنيو شو بزحت سبات تاثروا عن ريح نيربي بفلاي كانت نايكنافنا فلتو دقنامنا تلهم غبي بزحت كبابيتات كانت نايكنافنا خدمنا عصير اينكم بولين نايلبي ابدلهم دقنافنا سكدي دقو كعبي تبعي شعد علي بسايبتيو زهادو مقشتني حلب الله خانيرو كي تأثر زهادهم برخاص غدو لكعكم لناي نفع كوينو بعلم بغش سيب زي تقبلون يرمي يس ندعوني من كرسني عاد سبابو تقبلاتي
يعني سوق طابلهم ناقوم زي تقبلوا ديرهم تقبلوا ديرهم أنا سبوا كده يتفلت دير وتم من تاي كلا أواد خمس خلي كلا أواد زبنيرو يابونن حد عالم ناي كستاين أتي ساتن ويكاتي ناي سب ما بعد زق متقولون قلمنا بحسب يخفتوا وزبي كلا أي نجر ناي تسكر نير جزم سب ناي منقص زوج حمش تبيتنا حدا سب بحمود كله حمش تبيت زخفل النجر نير زخلو زي بقى عالم يتوه يزبنيرو وتوم ناي كانت ناي كرامنا أنا سمعكم بإذنه نحنا بجنزب زبأسنا يكونن ولا تي جنزب تهزبي سندو تي منقص سندو أهل لنا نحقنا قنا يتغير الناس بالنير هجي أبتنا يبانت أنس زي مات قوت أتني إذن اسمه سخن تاي مسي أمانو نك حدني كاب كتشحن شديشتر نجزول استمر عوا فتح برتي فتح كجرمكو بقى تي اتبع تقسيان رخيص له مالتي بقى أبى تقسيان أتي قال كده تقبل تونكا بقى دخول أنت راخذ بقى تفاتح عندك كم زين تفاتح ولا بقول بعلمي يجي كابري تمهارو نحدانا بحق جنريشنكم ده حرا بهمانكم هلا تايتكم أب أمنتكم هلا تا أمنا نايس أبغى خلق قد حد هراي نحنا بهيمانوت حزنا مسئنا كله قصير هراي دامبر أنا بفلاي تايل له كلهم أبزخت مسؤولهم سم سبعة أيت تقاعسون عليهم حدا قبلنا እግዚአብሔር ለሁሉም ጤና ለው ጌጋ አንተ ኮይኑ ናይት ወቀስ ናይት ራይ ነትኻለ አካል ዝገበሮ ግድፎ እንታሊ ሃንዑ እንታ ከም ዝገርካ ኢልና ባዓልና ናሓቶ ማለት ይጂ ኣነ ጸለይ ዘለኹ ዚ በቃ ስልቺና ምዝባጥ ገለ ስልቺና ሳብ ጽቡቕ ምርራ በጽሕና እግዚአብሔር ዝወርኽ ኣሎ ስለዚ ኣብዚ ስለ ዝኾነ ንዓኹም ዕድል ክበኩም ዝደሊ ምናልባት ክብሮም ነዊሕ ዝናካ ኢና ዮሃናውን ንዓኹም ዕድል ክበኩም እሺ يقدم نفسه حره دهر ياخذ زاربي كبرم نعم عادل كبكا هو معه كبرى زارب زي طعامه يكون هوتل دمو ጎጆ ከመይ ቀኒኻ ንዮሃና ክንፈቅደላ لا بالله ከመይ ኣለኹም ለሓንያ ጎጆ ለድሕሪ ኣፍዛን اوكي قتلي يوهانا شي بس مسلاسي بس مع ولد منفس صار امنا سلام እግዚአብሔር አምላክ መስኩር ላይ አሁን ኢፍቲ ቦታቴ كما يعلك يا هاي እግዚአብሔር መስለ شي انا ማለት እቲ ካብ ብእዝን ዝሰምዐ እንዳዓለስ ብዓይኒ ዝረኣየኒ ዓይኒ ምስክር ክዛረብ ከሎ ስለ ዝበልጥ ንሕና ከዓ ብኢድካ ዝበልዓና ብኣፍካ እውን ዝተማሃርና ስለ ዝኾናስ እቲ ዝረኣናዮ ሓቂ ወይ እቲ ዝሰማዕናዮ ዝተገበረልና ተመስከርና ግቡእ እዩ ኢለ ስለ ዝኣመንኩ እዩ ኣይስፍሖነ ምክንያቱ ክዝርዝሮ እንተደልየ እውን ናይ 8 ዓመት ሙሉእ ብሓንሳብ ዝውዳእ ኣይኮነን ሕፅር ብዝበለ ግን ኣነ ነዚ ኣብ ዝሰምዑ ዘለዉ ምእመናን ብፍላይ ከዓ ኣብ መንጎ ተቐርቂርኩም ዘለኹም ሓቂ ዶ ይኸውን ሓሶት ዶ ይኸውን ትብሉ ዘለኹም እንታይ ገዲሽኩም ማለት እግዚአብሔር ኣምላኽናሲ ከምቲ ንሕና ንሓስቦ ኣይኮነን ከምቲ ኣብ ቤት ትምህርቲ ሰንበት ከለና ብፍላይ ከይድካ ዝስበኸካ እግዚአብሔር ከምዚ ተባሂሉ ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ጥራሕ ዝስበኸና ኣይኮነን ብትኽክል ቀሪብና ኣብዚ ማሕበር ዝተምሃርናዮ ከመይ ጌርካ ሱባኤ ተኣቱ ከመይ ጌርካ ጸሎት ተሓትት ጸሎት ከመይ ጌርካ ልምምድ ጸሎት ማለት እዩ ያታ ድምጽ ኸይር ብሸኩም ሓጂ ንሕና ከዓ ብሓቂ ክርስቲያን ኢና ወላ ፊር ሓፍተይ ትዛረብ ጸኒሕኪ ካልኦቱን ትዛረቡ ኣሕዋት ኣለኹም ስለዚ ክርስቲያን ኢና ኢልና እንተራ ብክርስቲያንነትና ወይ ብተዋህዶነትና ንምካሕ ኮይናሲ ስለምንታይ ነቲ ዝሓዝናዮ ኣምላኽ ዘይንሓፍረሉ ወይ ከዓ ብትኽክል ይምልስ እዩ እናንተ ኣሚንና ከም ክርስቲያንነትና መጠን ንምንታይ ጸሎት ሓቲትና እግዚአብሔር ምስጢሩ ክገልጸልና ዘይንልምን ስለዚ ኣብ ካሊ ገዛሲ ኤፍሬም ሓወይ እንታይ ደሰመ መሲልካ ናይዚ ማሕበር ማንነት ዘይኮነ ወይ ውናትካ ማንነት ዘይኮነ ክዛረቡ ይሰምዕ ሕጂ ንዕኦም ሓጢኣት ብትኽክል ምክንያቱ ዘይረኣይዎ ዘይተገብረ ተዛሪቦም
ناتي سمع زلو بقره زلو سبكا عنقفاتي اجن حواتنا عنقفات كاب نخون كاب نحتات دحر بدموم انتي قدشنا بدخللنا اتو ابزي نفلطو ነገር ተዘይ ተዛረብና ጽቦዩ ተخيرنا بصلوت نحتات እግዚአብሔር ምስጥሩህ ገልጸልና ደቁን ጠፍእ ስለዘይ ደሊ ከይጠፍአካ ውላድካሲ بحقي اذا እግዚአብሔር ተኾይንስ ናትካ ተኾይንስ መርሐኒ ምስጢርካ ገለጸለ ዘይን ብል ስለምንታይ ንምንታይ ጥራሕ ኣብ ሰባት ጥራሕ ተመርኪስና እዚ ከምዚ ስለዝበለ ናይ ሓደ ሰዓብ ኮይና ምስኦ ሆይልና ንጠፍእ ስለምንታይ ስለዚህ ኣነ ኣብዙ ተቆይሙ ዘሎ ኤፍሬም ሓዊ ቆይሙ ዘሎ يقريتا ኤፍሬም ሓዊ ኣብዙ ቆይሙ ዘሎ ንዓና ጥቅሚ ዳንበር ንዑ ይኮነን ስለዚህ ተኺልና ንጠቀመሉ ንርባሐሉ እንተዘይ ከይድና ኸ ሓጢያት ኣይንወስኽ ይኽብል ዝደሊ مرحبا ديكو خميك انكم وجو خميك انها تايل اسعى الحميم قال لك يمسلن فوس محرت سكورد قرله وكلنا اين ما يتنازل لنا ساعه قريته خاله انت عيد زبها زله احنا كم جينا خمزناتكم هم ترينا زلهم قال مله سيل قال دال حزب زي ولا قتيت ولا تسكبوا وزيت بالو زي سبب حساو እንዳሉ مخني حجيتا خمس زبل عتب افورق ذاقال هاجر سب كان ببن بدن عي حفتي حقيو جي مسانا زعبيت عشو الى حجزام شل حد عشاز فطر لا حقك و جستي ولاتي بتسب لا حقك تصرح لا حسك حساب لا حسكتا مجمع معبا حفتي جي راي دخل لكم دلي وجحوي نيكم نغرفكو أنا إحنا بحكي أقاطعمي هوا معبايا بزد يلم سوف مالتي بقدامي ونرخينا نيرنا هو ما تي خريكم نحق نقرأكم مو نوعنا لنا لقرأ زبدلنا أجنتا ولا خوم انت خلنا معدام هابت زيت أقمى معدام هو مو دحان يا كنا زارب مو دحان إحنا كنا تصرفين هاي نبلينا تيمغنياتنا خلنا نقرنبر كم زولا زلفاي عنده بيكو أفرق قوسي تزربا قا دحان يجن عشو يلز مسلي يلزي أبو خلص لز حزن تزربا أين قوس كنا تنقو أين مسينا جزية كم حدا جزا هجي حدا عشاز فطر اللي كل جزية كل سو كله دحان حدا سد خويني فطر حدا أنا ينفع خويني فطر حدا أنا بك أنا قمار بك قبل ما عاد قمار زوعل كنت خويني فطر دحان زجر ما كخز يجند تفطر ولا عدي تني مسل تقمار كتصازو على فحرك بزو على كويس فطر ولا عدي تفلده أبي لا عيل كاتو دي بعري تاد أحمد مسيل كاتو عند أي تسكين وبيرن الرازي حيز الله زي بس أسي زلمة تاي تهز بسي نيمسل سلازن بري حساو هز بس لازخوني لقمات لازخوني مرزي ولا تقولها أكو أقول لازو علن ملو ما عالت خسر حزو علن منديز فتنرو واي من هاريم كاتو دي تاد صار أدم قرفت لك قبل عبد جخام ما عالت بيقولك أخا أنا مخالي حرقت أني حندي أسبل حنتو لا ديت ولا أكو إلا أنت حد وداكو أتفتو هجز عدم قرو قال هاجر سبك أنا أي تسمعني عشاء ولا كومنت ولا أي ترينا هو بحد إلا ولا سي هو متبعسي أي تفلت إنا هجي جوجو لا كنا أسرع ما باريو كنت أسرع يا خاو زي حد هو تيستايق وعينا تنمالت إنا كو خنق أبزي أتزول حد شالمسي مع باي حاول كيف يغسل لحندك لحن سكنك هو ما نبي لكو عينا ذلنا مو نقرا كو عينا تسخ تباس هو مسي دون قرو خوينا امبر اكومنت حواتا صحف لا خلوسي كتصنع زغبا سب حد يد زباس تردخاني خمت تبلو كو تردخاني بزح كو تزارب بقى امدا امنزراتات كيدا تزارب تردخاني زفتو اكو زمسلن تردخاني تايك هرما ناب امنزراتات كيدا بقى هالولو تبلت بقى تردخاني املا انتلوا سلنا عقد نقفتك صرف هذا اللو امبر نعقفتك كون نعنا كان حفتنا سلنا تسي تهلينا تاسي مسحواتا تبعيسا تردخاني مستا تبعيسا بخوم زكم فلات نورو كاي تردخان سبتا زفلطك خاتخن بقى انا هاجر سو ونچحت حيزا مصفات حيزا مش مصنا رفدما بقى قايد فوتو كاسب نسب سلازل علكا يغلمل بوس فوتو كاميرا تكون نغزي يس بلكا احنا كان حفتنا سلازخونت ولا ازي حواب بن ودن تخونه تردخان نعنا كان حفتنا يا تردخان قال عدنا يا مالتي خايبل مد هجسي ابزي مصيوم اتيم زي يفلطو حسابهم هيبهم زي يفلطو تردخان بس انكم يلعل له صدر انغلان اي تروح حلن كانكو تتروح حل دخ كيدا مسن كوينا ويسنات حزات تتمص كو دس مبلنا نسن بيوتيوبن بتيكتوكن كوينن فنو قول تاب غور اندابلا خلواس او خيداس اي بساسخي على تنوراجاو ني تحاسبن اندابلا سيصاوت على غلمله او يتوا
تاحيزا خيدا خابو مسحواتها قنبدي تبعسلا مسحواتها تبعسلا مسدرابيتها تبعسلا هجي زارا صحدياتي سنه سرعه كبري تاق نحنا نطرفك نبلك قال يكوننا احنا بوش تسلت صحفنا لاسي على تاوياني بلن لو يلاكو اطتبيلا ولا حنت كنت حفنا لان تنقبل غورح خوني غنزبك حزي غورحي لا تتقمك سب زي فوتوكني افتنا انا بقى بعد افورق نحنا قيد بتخاتينا زحزنا سلازل نعنا ريخ زماس ميدا تقاصاصريو اهلو لو يتبلي يتبكو تعبي تدلخ خان بحقنت خديدنا يا ازي خيدا بعد لا كيدا بريد ندوز بلنا يقدمس كيدا او تبلنا بخيدا نعنا بزمصيا بقى بعد زلقش كيدا قالمله هو اختار موتي فرحنا ينا ولا كنت مزراب قال كنت الحمد لله نكون زاربنا اي مسلكا ولدنا سنتاي بلو مسلبونها نفرعنا انا نمبر كوينو طنكو زلنا خاب لبنا اينو تي بوشتكم زلكم فقري يردنا له تعافنا زلو مدم معقات كا خابينا قدني بزح يقعر زلنا اجي بحفشا كلاتنا كتعر عبايك تكون تزحزتو تجميراتو زلاون انترناشنال غيرات تخكيد اي كلاتنا باغي مسط راح زي بونا غربكا ازوم اندا غبريل زبحالو بيت كريستيان نابزي ممصيو احنا بس خنبلينا ندابلو خما كيترفه كفات قبر مخالم فلطم يعني دا مدينه عالم كله انا قد فيهم سلازو صاون سمسوط دا مدينه عالم كم زيلو مخاخم خلوس دا غبريل كوينم زي تزاربس دا مدينه عالم تزرب زرب حجم متو اغاننتي مسا غريا هجي اتغرهنا نيلو كامبر غدفيلنا ياسنا باناس كتملس ديغباي ازيلو هناي ترى حفتنا يا ازي بلت تبلت ولا ሃይማኖትና ያ كنقرينا هنقرطتنا بزبل سلما جروب غيرنا نخبا صبوي ولا بمسنجر زيكم سلمتا في تيك توك و سلاز بس نخلو نرمالمو غوجاوي تطعم قالات مزرابنا عاون هو يا ناي نحنا كون نصرفا بركم زيكو كنا نحنا كو او خلنا سي ولا احنا كون نصرف قال كنا كوم خوين سلاز ردوكو بتمقاقرت حد غزي سملكا تستايت زيكون برزيكم على ذا زاربا صنح خوسي حد ود سب غزا خوينا سب اكيبا تاينا نغبر زلنا اسكن عريتو نهاب اتبل امبر الفنا بچنوتو لادي بلن بندا سب كيدن بقى زسكفا قلعز بخيل رينا ينفلطان انترفي كاتوا صيص مع ططرات زي كوينا عرات كعريات زي كوينا نمر تواي قلع خيدنا ما سمعنا ينفلطينا نابن كيدن ريتن بزعبه حدار واسام 3 4 وليدات بزلا نابدهلا كيدا ريتان بزعبه خيدا وبزعبه زخونه ነገር ክትብገላሲ وادالا كسيني تقلع خيدا ايني تطايتا سنكيتان بينا ياخذ قبر اينا يتبامبر كذا خذ يتحطى زعما قال ابلا خستا تفلطمو ጎጆ ሃው ጎጆ دحن ጎጆ عركي سراني سلام كلك انا دحن حنساب سلام نخبلك ጎጆ فقادي ابناتك كايمش يا اوكي افريم ثانك يو كلهم كلاي تمام بالعل زلكم ምናልባት ነው ይحوان كوفس بالكم ምናልባት لهم نيهم كورتيك بديلاتن حق حش بزح زي يعرف اني قد هو اي نصرفان كبلنا دحن وري دحن سمعتني عند حجي راح كنا نفتن بعد منيكات مال زبل ان ورا حطتاتنا دحن احنا كم لعلتنا سلاز حفتنا زخونه سكم سلاز ولنا قنطو سلاز بلنا انا على الامر ولا حالتي لا كل غزي تلعلنا افكيد كان لي ده والله ختم هو تزارب دحن اوكي تزارب ማለት ናስካ ግዜ حق انت لها صما مخيل يصقم يبلين تزارب ماشي فقال كاي اوكي ثانك يو اغاطام هو انت مال ذكرك كان يرناسي زي بلوكس غبركم አለው ሲ ጎጆ ካብኦም ሓደ ቀዳማይ ክወጽ ዘሎስ ጎጆ ይብል ነይረ ሕጂ ትጻረፍ ሰብ ተዳ ኮይኑ ሲ እቲ ዝስምዖ ዘሎ ንስኺ ክትኮንዮ ዘይደሊ ንስኺ ክትኮንዮ ዘይደልዮ ነገር ይሕብር ኣሎ ማለት እዩ። እቲ ትሕብሮ ግን ኣነ ሕጂ እንታይ ይስምዓኒ ነይሩ መስለካ ጸርፊ ኦፍ ኮርስ ንሓውኻ ይኮን ሓፍትኻ ይኮን ንንሽ ሓፍትኻ ሲ ንዝኾነ ሰብ ኣይትምንዮ ኣለና ኣብዚ ናይ ኤፍሬም ገዛ መጺኡ ዘሎ ሰብ ግን ብዛዕባ ናይ ሃይማኖት ክመሃር እንተደኣ መጺኡ ሲ ሕጂ እንታይ ይስከፍ ነይረ መስለካ ጎጆ ሓዊ ቀዳመይቲ ዘሎ ኣብ ትርባዕተ ወንጌላት ተሪኢኻ ሲ ሕጂ ሓፍተይ ትብል ኣለኻ ምሽ ሓፍተይ ያ ገለ ምሽ ትብል ኣለኻ ሓቅኻ ሓፍትኻ ያ ክርስቶስ ኮ እንታይ ሕጂ ተሰኪፍ ሃይማኖት ብፍላይ ከዓ ዝገዛ ኤፍሬም ብዛዕባ ሃይማኖት ክምህር ስለ ዝኾነ ተሰኪፈ ነው እዚኣስ ኣብ እግዚአብሔር ባይ ወላ ሓንቲ ፍርዲ ይብልካን ብኣምላኽ ተደኣ ንሓው ዓሻይሉ ክንዲ ዝኣክል ይኸብድ እዩ ዝፀርፍስ ክተርፍ ዝግብኦ ዝብል ኩሉ ግዜስ ሓቂ ይብለካ ይተባዕ በቲ ዓይነት ተሓስባሱ ማለት እዩ ስለዚ ወላ ንኤፍሬም ብቐዳማይ ዝኾነት ሕቶ ነይራት ንኣብነት ንባዕለይ ንግረ መገዲ እውን ካቶ ዘሊ
ብዙሕ ሰብ ይፃረፍ እዩ ሚድያ እሞ ኣሽንኳይ ኣነሲ ኢልካ ነርካ ይፍረም መስለኒ ክርስቶስ እውን እኮ ይፃረፍ እዩ ኢልካ ኣብነት እውን ኣሰኒ ኣብልካ ነርካ ኣብነት ዘምጠኸዩ እውን እወ አንቱም ውልዳት ማን ጎደለ እምነት ይብል እዩ ኢልካ ነርካ እሞ ሕጂ ምስ ዘለካ ናይ ሃይማኖታዊ ትምህርቲ ክእለትሲ ክርስቶስ በመሰረቱ ኣሽንኳይ ዶ ክፀርፍ ንዝመረገመኩም መረቁ ንዝሃረመኩም እውን ባህ ስለዝብል ምፍኡ ይጋራጮ እንዲዩ ከመይ ክትብል ስለዝደለካ ኢኻ ንምንታይ መተባብዕ እውን ክኸውን የብሉን እንቶም ፃረፉ ኣሕዋትናሲ ንኣሽትዮም ኩሎም ኣሕዋትና ንኣሽትዮም እሞ ሓጋዚ ኮነኒ ኣብቲ ትገብሮ ትምህርቲ ብፍላይ ከዓ ናይ ሃይማኖት ትምህርቲ ክመሃር ኢሉ መፂ እንዳሃለዎም ከሎ ሰብ ከምኡ ክኾን ይግባእ ድዩ ዝብል ሕቶ ኣሎ ምናልባት ናብቲ ዘሎ ርእስትስና ከምዚ ተተመሊስና እውን ክሓይሽ ዝብል ግምት ኣለኒ ጎጆ ብጣዕሚ እየ ዝመስግን ኣብ ናትካ ግዜ ተዛሪበ ኣይ ሆፕ ተራዲእና ንከውን ተስፋ ገብር እቶም ካልእ እውን ፅንኢል ክሰምዖም ብጣዕሚ መስግን ታንኪዩ ምናልባት ጎጆ እውን ኣብቲ ጉዳይ ስለ ዘሎ ሓደ ክልተ ገይረ ክምልሰልኩም ጎይታናን መድሓኒትናን ኢየሱስ ክርስቶስ ትውልድ ትማን ኢልዎም ኣለዎ ወንጌል ማቴዎስ ብርሃን ዓለም ቅዱስ ጳውሎስ ኣያሹ ሰብ ገላትያ ኢልዎም ኣሎ በዓልኻ ጎይታ ንሆነ ሓዊ ጨርቃም ኢሉ ዝፀረፈ ይብል ማለት እዩ ትርጓሜ ወንጌል ኢና ንምልከት ጎይታ ሓቂ ተዛሪቡ ዮሐንስ ወንጌላዊ እውን እንታይ ኢሎ ትውልድ ፍዑት ኢልዎም ማለት እዩ እዚኦም ሕጂ ብምልኦም እንታይ ይበሃሉ ሓቂ ተዛሪቦም ይበሃል ፀርፊ ማለት ወንጀላ እዩ ዘይገበሮ እንተገይርዎ ከምዚ ዝገብር እዚ ከምዚ ኢልካ እንድሕሪብካ ይኾንካ ዓብይ ሓጢኣት እዩ እንተዘይኮይኑ እንትዛረበ ዘሎ ጎይታ እንታይ ማለት እዩ ዮሐንስ ንኣብነት ትውልድ ፍዑት ኢልዎም ፍዑት እንታይ ይበሃል እዩ ሓንሳብ ምስ ነኸሰካ ስኑ ገዲፍልካ እዩ ዝኸይድ እታ ስኒ ዝገደፈላ ነብሲ ድማ እንዳመሰነት እያ ትኸይድ ኣይሁዳውያን ድማ ንሓንቲ ቃል እንዳተዛረቡ ነቲ ህዝቢ ኣማሲኖሞ ነይሮም ብኡ ተዛሪቦም ኣሎ ጎይታ ከዓ ትውልድ ትማን ኢልዎም ተመን ብጥበቡን ሄዋን ከመይ ገይሩ ስሒትዋ ሄዋን ንሆ ንስኻ እዚ ክምልክዕቲ ኢኺ ንግስቲ ሰማይን ምድርን ትመስል ክብላ ከሎ ፍሽኽ በለት እዩ እዞም ሰባት እዚኦም ድማ ኣትማን እዮም ክበሃሉ ከለዉ ነቲ ዝተጠቐመሉ ብጥበብ ዘውረቐቶ ቃል ብጥበብ ድማ ንጎይታ እንታይ ኢሎሞ ማለት እዩ ከም ጎይታ ዘይኣምንዎ ወዲ ዮሴፍ ፀራብ ኢሎም ኣብቲ እንዳፀረፍዎ ከለዉ ክመፅእ ከለዉ ግን እንታይ ኢሎም ማለት መምህር ኢሎም ይሓትዎ መምህር ንምንታይ ስሕተት ንምድላይ ስዋ እንታይ ኢልዎም ትውልድ ትማን ኢልዎም ማለት እዩ ኣያሹ ዝተባሃለ ድማ ቅዱስ ዳዊት ከምዚ ኢሎ መዝሙር 18 ከምዚ ኢሎ ማለት እዩ ዓሻይ ብልቡ እግዚኣብሔር የለን ይብል ኣምላኽ የለን ዝብል ዓሻይ ይብል ወይ ሓንቲ ልቢ ይብሉን ሲራክ እንታይ ኢሉ ንዓሻ እንተ ማዓርካዮ መልሲ ዘኽፈአካ ብኣኻ ድማ ሓቃቂር ከውፅእ ይኽእል ንልባም ተተዛረብካዮ ግን ሓንቲ እያ ተኣኽሎ ይብል ሕጂ በዚ ስለ ዝኾነ ኣብቲ ትርጓሜ እዩ ዘድህብ ማለት እዩ ንምንታይ ዳ ጨርቃም ኢሉ ጨርቃም ማለት ምንም ሃብቲ ፀጋ ዘይብሉ ኢልካ ንሰብ ኣይትፅረፍ ከመይ ብጉልበት እንተዝነኣሰ ሃብቲ ትንቢት ይህልዎ ብንጀራ ፀጋ እንተዘይብሉ ብነፍሲ ዓብይ ፀጋ ይህልዎ ስንኩል ወይ ጎደለ ኣካል እንተኾነ ብእግዚኣብሔር ሙሉእ ይኸውን በዚ ኢልካ ንሰብ ክትፀርፎ ኣይፍቀደካን እዩ ብጎደለ ኣካሉ ማለት በቲ ዝገብሮ ዘሎ ዳ ኣምታት ኣሎ ማለት መንግስተ ሰማያት ኣይተኣቱን ዝብል የለን ስለዚ በዚ ስለ ዝኾነ ነቲ ምፅራፍ እንተኮይኑ እንኳን ንሱ ብእግዚኣብሔር ፅቡቅ ክኸውን ይትረፍሲ ብሕልናኻ እውን ፅቡቅ ኣይኮነን ማለት ሕልና ንባዕሉ ማለት እንተዘይኮይኑ ግን ኣነ ምፃቢለ ደንጎላ እዩ እንተኢለ ኮይነሲ ደንጎላ ማየቲኻ ይጥልቅን እዩ ወልሓንቲ ይርድኦን እዩ ማለት ብመፅሓፍ ቅዱስ ተኮይና ንዛረብ ኩሎም ነቢያት ንኻና ዘሕርቆም ዝነበረስ እዩ ኣቱም ተረርቲ ልቢ ንሆ እቲ ብልብኹም ዘሎ ደንጎላ ኣውፂኹምሲ ናይ ስጋ ልቢ እትውሉ ኤርምያስ እንታይ ስለ ዝኾኑ በቃ ሓንሳእ ምስ በሉ ነቲ ቃል ሒዞም ንኤርምያስ ድማ ሓሳቡ ኢሎም እዚ እቲ ዘረባ ማለት እዩ ንሕና ንጎጆ እንታይ ኢና ንብሎ ንሕና ኩሉ ኤርትራ እኮ ዘይፃረፍ የለን ብኣፍኹም እንተበለ ዘይፃረፍ ኣሎ ኢለ ይኣምኒ እንታይ ዳሉ ዕብይና ድሕር ቃኑ እውን ቀፂልና ይኽንከውን ንኽእል እንዲና ንገድፎ ጥዑም ቃል ናብ ምፅራፍ ናብ ምጅማር ንኸይድ ሰብ እንኮ ይቁጣዕ እዩ እግዚኣብሔር እንኮ ይቁጣዕ እዩ መላእክቱ እውን ይቁጥዑ እዮም ይሪ እንዲኩ ነታ ቁም ነገር ሕጂ ቁም ነገር ዛረብ ፀኒሕት ናታ ትገብሮ ዝነበረት ትምስሕዋታ ተረዳኻን ጎጆ ብዓቕሙ ካብቲ ዝነበሮ 9% ፀሪ መፅኡ ክዛረብ ከሎ ማለት ሓፍትና ከምዚኣ ከምዚ ክትብል ከላ ይስምዐኒ ኢሉ ማለት
يسمعي سنعفة مش عبيها أب سنعفة زلو سب ورزوق قال الزارب مالتي كابتي أبها غير إيرتران بلون كابتي أصيو ببهلو بزراربو بقراربو بفلا زراربا إن كان زي ركبو زبال بزح حبرتسب حارس سنعفة كم زخون كله بتي كيرات تغير خطر خلات سمعوه هنا كم بصيح حريقون كم زبل على الهجن تاينا نبل وجع ويا بزي منفسها وصل زخون كله صدق سلسمع نحنا هون نسينا ندلي يا أخلنا ولا نسونكو أيدلي الناس جزا خفيت كل لا صح أخري مسي كل بزي تايدلي مسي درسينو تاي خالك حما أنتري أنت سمعها كمسي كوين سلام تايزي كويني له حتى كمسي أنت ينوين عليه ويلكام يزبلو نعاي زمسلو بزح نجر على وده هو بوشت ذل منتو زفلالينا نجر كله هو اتز accent way of saying زي لما بدنا الكفتاوي بهر له مساعد كنت وعيل كابو كل جزء ها تبليها مستبوزل له حبرت سب تراجاري يقولوا داري يقوم مجرشتا بتزق طعم الناس تعرفه هجيب زي زفرح مني وزي تيك توك نحرت بايل جوجن مني كامل بمنتاي سمت تعرف ما باش داريتي لان تقولوا سمعكم قالوا نسي كونن سلامتايكم نحرت بايلو حرارك زيكو نصادقون بزلا فغيركو عافيت حزي كم صقاون كون وسدينا ناي ጎጆ صريفني ملكا صريفاتني ما يمسلني قبرين تخوين ግን كتحكني አትበልعني تزي كوين خ مكا تصرفهم تواردهم دس يبلكم ስለዝብል ከም ክርስትና ይወስዶ አነ ግን እንታይ ዝብል ንተመን ክትሕዞ ርእሱ እንድሕርትን ክፋቢልካ ለጥም ሰለው ትሕዞ ትበላህ ካርሜ እንተርካ ግን ሱን ኺስኳ ኸድ بفقرين عن التحاز ندل خلوكم دليه من الوقت جو جحوي أحصر على الكاو دايا حتى نتليكون نوضه زارب مثلا حلفني لصنح تطعيمات كاتزارب كومنت صحيف اللي صنح دحرا خزارب ايكون ثانك يو غوجو يا نايز حونا دحن ولا غوجو انترديا تكالا نسون كبلكا وي كنقفكا يقرينا نيني شوكي تقوم يقولون غوجو صبو مليسكايا زحوناون صبو ياريموا كلكم حدا يخم زلكم مسخاكم حفتخا سمعت تحوسي اخا تقلص صنيحها سو خا كومو غيركا زيكونس ميلا غيركا كحيشيو زبل مرداتاي كقمط صنيحونا كلهم صبوق يزلخ بلدلي ثانك يو قال اب حنت حتولاتني قال كان قفيتا وي كاريتولاتني حتى انا قفيتا قديمه كخيد ابز بقداماي زتغبره مالس نزخون سبسور ايكونن هجي ولا خميلاتي ولا خميل وصيو نزخون سب كطفو يكلني كامن زيدليه جن نعنا ديكون زامن وكان عخا ديكون زامن نخريستوس اي امنولن كريستوس بحرق نصف كم زخل كتما كعن كم زخل هيوت كفتر كم زخل اي امننا له زحبرتسب لي امن مالته اجي كم زخماي ناي سغا سسعلو صوتا ناتي ريتون زي اتمثل نسخم كتمليسكم ازي اني ريلكم كتامنوا مفتانكم قنع يمثلن نعي ناتون حدنا فلت از يق زلو نونو سخا خاتغاغزل خيلكا مسو كل المبال أنا تجزي مقتال تراي وكانت نتسمعون سنأمر وسقط مفتار كتارات مقبار مالتي قال أب عسيبة مسا زانا جيرمن مالتي نقل سبات وكيساني رجن كنا راخباي كألنا أنا بقى نفسي كفكر دلي سلزله بأكل كيده كأتو يكالدي أنا علماوي إيش زبالكو علماوي مس هايمانو تيزلن نركب وكأمس هايمانو تيزلن فقر رجن فولي سلزخونه كخيد دليني رانا نبعلي مالتي قال أبونا أنطونيوس أكل تشحن شوعتن تجاجي أرمنيها أكل تشحن شوعتن تأثيرهم حقه أجي أبونا كل تشحن شوعتن أبستأثروا لجزية بزحت مرحلة هايمانوت كيدوم نسمرة معلتي وأبتزنبروا أسر بيت أبزخدوا لجزية سلمن تايم تأثيرهم اليوم نزحتته بدأ بملسخ مسأكم يتباهيلهم كسب عبد غير صارونا ما عيني كسب سنة عفز له ملس تواهيبوا منيرهم أجي تملس نتايو دحر حجينا أبزي جزكم كي تموسيهم حق ذكاء أنا بعلت عصرت بعلت عصرت حدا طري كلتشحن شديش تاني متى أنا بسبيت هذا كلتشحن شديش برافو أنا قلنا كلتشحن شو عتنا مرحلة حيوانات تمجلس زوجة كلتشحن شو عتنا أنا بس مرة بزرخب كل مرحلة حيوانات كبابينا زخدو مالتي يجي كابشعون دحر رهوا خم زي ترخبن فتحات كم زي فتح خم زي ترخبن فتح خم زي تراجعت أنا عمس كم زوردن كلاتنا نسمع على الحقيقة. بس تقرب يا تا لت ناتونا عندما هنا عالم بيت السمت نزنبور نبنا جرام سيملو سخامي بكتشحن عشر شوعات. يكاتي. أنا حتى ذاك عبد عود. نبزو بتاعت زبل زنبره. أبزو بارو زنبره بفلا عض يحترز ولا راي نيرو.
ኣብ ስመራ ዝነበሩን በዓል ኣኽርያ ዝነበሩን ተሪር ኣብ ስመራ እንዳ ማርያምን ኣብ 3-2 ተመቕለ ነይሩ ሕጂ ትዝብለካ ዘሎ ምልኣት ጉባኤ ይገበር ስለዝተባሃለ ክመፁ ኢሎም ሊቃውንቲ ከከራኸሩ መፅሓፍቶም ዝሓዙ ከይተቐርቡ ዝብል ውሳኔ ፅቡቅ ኣሎ ክብሮም ቀፅል ቴንክ ዩ ሕጂ ናይዚ እዋን ወሪዶም መንበሪ ብዙሕ ናቐፊታ ዘለና ማለት ሞሪ ተኸታታሊ ካብ መምህር ምዃን ተምሃራይ ምዃን ተምሃራይ ምዃን ስለዝመርፅ ኩሉ ግዜ ዝሰምዕ ሕጂ ኣብዚ መፅኦም ብዙሕ ሓሳባት ስለዝህቡ እየ ማለት እየ ሕጂ ንሕና ጌታና ዞም ኣመንቲ ንባዕሎም ቶም መራሕቲ ሃይማኖትና ንብሎም ሲ ንክርስቶስ ወዲ መዛሙርቲ ብ30 ዲናር ሕሊፉ ሂብዎ ኢሎም እዮም ዝምህሩና ንዓና ፅቡቕ ናይ ክርስቶስ ዋጋ እንድሕር ዳ ፈሊጥ ናይ ሃልና ናይ ኣቦና አንጦኒዮስ ክንታይ እዩ ኣብዚኣ መልሲ እንደለና ካብኣቶም ማለት እዩ ሕጂ ኣነ ምስኦም እየ ዘገልግል ኣይትፍረድ ኣይትፍረድ ገለ ክብለና ስለ ዝፀንሐ ከምኡ ዝኣመሰሉ ብዙሓት ስለ ዝመፁ ማለት እየ ስለዚ ሕሳብ እንድሕር ዳ ነጊሮምና ብኣፈ ታሪክ ዲና ብመዝገብ ዲና ክንሕዛ ንኽእል ኢና ማለት እየ ካልእ ናይታ ምኻድ ዝበልኩ እዚ ኣብ ግምት እትዋ ዝኾነ ሰብ ክረኽበኒ ኣለዎ ኣብ ዝሓፀረ ግዜ ኣነ ብኣካል ከይደ እንድሕር ኣነ ብሆላንድ ኣለኹ ያ ንሕና እንታይ ሓሲብና ኣለና ልደት ክኸውን ከሎ ልደት ኣብ ሆላንድ ተሊኻ ፀገም የብሉን እቲ ትመፀሉ ሰዓት ራይ ንገረና ነቤቀሽኻ ዕረፍቶም ኣብ ዝኾነሉ ግዜ ናባይ ፀሓፈለይ ወይ ቴሌግራም እቶሞ ሽዑ በዓልና ክንነግረካ ኢና ማለት እዩ ቴሌግራም ኣሎ ወይ ናባይ ፀሓፈለይ ቴሌፎን በካ ተኸደሉ ሰዓት ብሓፈሻ ንኩልኩም መንእሰያት ማለት እዩ ንኩሉም መንእሰያት ዓብይ ሆል ክንካር ኢና ክንካሮሞ ብዚ በዓል ኣቤ ግርማይ እውን ተዛረብዎ ነይሩ ማለት እዩ ሕጂ ትሆል ንዓርቢ ንቐዳም ንሰንበት ክራይ ክንሕዞ ኢና ዓርቢ ዝመፅእ ይምፃእ ቀዳም ዝመፅእ ይምፃእ ምሕዳሩ ማለት እዩ ምሕዳሩ መደቀስ ስለ ዘለዎ ማለት እዩ ተደሊኹም ንእሽቶ ከበርታ ተባሃሉ ኩልኩም ከበርታ ሃበይ ክንምፃእ እቶም ደቂ ማሕበር ኣብቲ እንዳቤ ቀሺ ትኸዱ ዘይደቂ ማሕበር ዝኾንኩም ዓብይ ሚድያ ዘለኩም ሰባት ትመፁ ነቲ ዝግበር ብምሉእ ቪድዮ ክንክፋብ ተብሎ ድሕሪ ምስ መልአ መኪና ጌርኩም ሒዝኩም ትኸዱ እቲ ዝመፅእ ሪኢኹም ሲ መኪና ጌርኩም ሒዝኩም ትኸዱ ንስኻትኩም ምን ስለ ተዋህድኹም ስለ ኣብና አንጦንስ ስለ ቁልዕና በኺኹም ለፊዕኩም ኣልቂስኩም ኢኹም እዚ በረኸት ሰማይ ካብ ንዓይን ላዕሊ ንዓኹም ግባእ መፅኹም ድማ በረኸትኩም በረኸት እግዚኣብሔር እዩ ትካፈሉሉ ማለት እዩ ሕጂ ኣብታ ናይ ልደት ዘላ እታ ንካርያ ቤተክርስትያን ዓብይ ምሕደር ዘለዋ ስለ ዝኾነት ኣብ ይመፁ ኣብ ቤቀሽውን ናባኹም ይመፁ ሽዑ እቲ ሰብ ካበይ ናይ ሃገር ክመፅእ ማእሲ ዝመፅእ ፖስት ክገብረልኩም ባዕለይ ማለት እዩ ንዕለት ክንደይ ከም ዝኾነ ነቲ ዝመፅእ በረከት ኣብዚ ብቪድዮ ክንገብረልኩም ኢና ነቲ ዳራሽ ድማ እቲ ሰብ ኩሉ እንዳተቐልሐሉ ከሎ ብሓንሳእ ስለ ዝርዮ ዕረፍቲ ትረኽቡ ማለት እዩ ካብኡ እንድሓር ኣብ 3 ወርሒ ብኩሉ ሃገር ስለ ንእከብ ከምኡ እንዳገበርኩም ክትእከቡ ትደልዮም ጣዕመኩም ትመፁ ማለት እዩ እዚኣ ቤቀሽም ስለ ዘለው ንልደት ክንገብሮ እዚኣ መደብ ኣላትና ማለት እዩ ሕቶ ዶ ወለ ፍረንካ ሓትት እዛ ናይ በረኸት ትብሎ ዘለኻ ክብሮም ፀርያትሉ እንተኮይና ማለት እዩ ክብሮም ሕጂ ኣነ ከይደ ቅድሚ እንተኢልካ ከዓ ፀገም የብሉን ተፀርፈልና እሞ ቤቀሽ ዕለት ከምዚ ይገዛ ኣለዉ ክልክለካ ኣነንስ ወይት ዋን ሚኒት ብራዘር ኣነንሳ የደልየ ነይረ ቴንኪው ኣዝየ ዘመስግን ስለ ግዜኹም ኣብ ካልእ ግዜ ብካልእ ኣጋጣሚ ንራኸቡ ንኸውን ተወሳኺት ሓንቲ እንታይ ኣላ ሰሓቡ ንክብለኩም ከለኹ ሓንቲ ጌጋ ዝረኣኽዋሲ ኣብ 2008 ኣብ 2009 ኣብ ናይ ስሙ ሶሪ ረሲዕዮ ምስኡ ኣባል ነርካ ገለት ዝብል ናይ ኣባመን ኣብ ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ዝመፀይ ኣበይ ንዓይድም ምስኡ ኣገልጋሊ ነርካ ገለ ዝበሉ ፅናሕ ስሙ ክደልየ ኣለኹ መምህር ግርማ ይኹን ብራቦ ናይ ስጎደም ብራቦ ኣብኣ ምስኡ ዝነበረ ናይ ቅድሚ እስራኤል ምእታዊ ምሳና ኣብ ሊብያ እንዲ ነይሩ እታ ጓል ምስኡ ዝነበረት ድሕሪ ትኸይዲ ዝነበረት ጓል ተሸፊና ሰብ ዘይርኣ ከም ባሕታዊት መሳሌት ትኸይዲ ዝነበረት ኣብዚኣ ብቐዳማይ ክኸስም ስራሕ ክኾን ንስኻስ ምስኡ ነርካ ክብል ከሎሲ ኣቦይ ዝግገለ ክድርቤልና እየ ክብል ፀኒሐ እሱ ንባዕሊ ኣብኣ ስለ ዝነበረ ማለት እየ ክብሮም ሓወይ ነቲ ሰብኣይሲ ብዘይ ቃል ዓለም ሓደ ኣነ ብዙሕ ኣይቅበሎን ነይረ ማለት እየ ስለምንታይ ተልካኒ እቲ ዝነበረካ ኢዳስ ደስ ኣይብሉን እቶም ዝመሃሩ ዘለዉ ንፍዓት እዮም ጠንቋሊ እዩ ከምዚ ኢለ ክፈርድ ክስታ ይኮነን ነይሩ ኣነ ግን ነቲ ሰብኣይ ኣበይ ፈልጦ መስለካ ክቆርብ ክመፅእ ከለኹ ኣብዛ ነኺዳ ነበረት ይርዮ ነይረ
ድሕሪኡ ቀልጢፉን እንተን ዓዲ እንግሊዝ እንተን ጁባ ከም ዝኸደ ፈልጥ ማለት እዩ ኣብ ኣርኤካ ክብለኒ ዝኽእል ሰብ ግን ፈፂሙ የለን ወላ ኣነ እንዲ እስራኤል ነይረ ምሳኻ ኣብኡስ መን ነይሩ መን ኣይነበረን ሲ ጎረቤተይ እንዲ ኣነ ወዲ በሪሕ ንተቐፃሊ ንረኽበካ ነርና ድሓን ግድፎ ሕጂ ኣበይና ንረኽበካ ነርና ግን ንሕና ብካልእ ጉዳይና ኢና ንረኽበካ ነርና ኣጋጣሚታት ኮይኑ ናይ ጎደና ታእሹ ማለት እዩ ኣብታ ቤተክርስትያን ንሱ ዝግልገለላ ዝነበረ ሙሉኦም ዝርዝር ኣስማት ደቂ ኣንስትዮ ጫጭ ክብላ ዘምስያ ዝነበራ ዘርዚረ ኮፍ ከብለን ምኽኣልኩ ነይረ ሕጂ ብቐዳማይ ክዛረብ ምስ ሰማዕኮስ ኣበይ ዝግን ተልዩ ሕጂ ገለ ክዝርብየልና ይብል ነይረ ወትወዲ እንታይ ኢኹም ሓወይ እዚ ሓደ ትፅበየ ሰብ ኣሎ ማለት ኣብ ቤተክርስትያን መጋቢ ሓዲስ ዝብል ምስጢር ተሰኪምካሲ ንዘይትፈልጦ ሰብ ኣብ ከምዚ ከም ዝነበርካ ክትኩሕዶ ዲኻ ደሊኻ ኢሉ ዓይኒ ዘውፅአየ ክካትዐካ ከሎ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ማለት እዩ ባይዘወይ እሱ ጥራይ ኣይኮነን ፍየሩ እንኳ ይትፈልጠኒ ፈፂመ ርአ ይፈልጠያ ብዘይ ቃል ዓለም ማለት እዩ እሳ ግን ርአካ እንተይላት ኮይና ኦኬ ኢለ ስቕ ዝብል ኣይረኣኽንን ኣይብሎን ማለት እዩ ይፈልጠካ ማለት ግን ምሳኻ ዝበልዐ ምሳኻ ዝሰተየ ምሳኻ ፀለይ ዝፈልጠካ ኢለ ዝኣምን ማለት እዩ ሕጂ ኣብዚ እሞ ግዜ ክሕዘኩም ኣነ ኣብ ቀፃሊ ተሳግብ ሰላም ናዕኹም كعدت مخور دلي فريماني أمونغ سرعة thank you guys حدد أنا كاتي مسفير زلو سموزون كجبرني هم زعتي جزء مساحة زلو ديكم مسفير نعخان زلو كاب صرف هدي راسي كم يجيرو كوميز فتن تحطوا ناتي من البات الزحجة خريطة أنا حكوا ولا قدمت مالي على فيديو سرح كلا أتين قد ما أنت ما داولا قدر يعني رندي حجين تاكل دلي تستعرض زل سب تجمع يقولون خد تعرض مسؤولي مهنياتو أب هايمانوت يكون أب بوليتيكا أب زخون يكون سب سلزخونه سب فتر كوين خد تعرض بحري عويو حجين تاكل دلي تقول عنا أبنت أجت أمي at the same time مخانو لك عتي تأمر كجبري تباهيلو مجال جاندا تعاس أون كله أبيك شو إيديو ملكا يمكن نقول أزبيقو يتمجال جاز زنك ساقس تي حب تحت جميرو زنك ساقس من كساقس نايت قول عدم ما موسأو مخا أبتتأمر كجبرو اللي صباح الجزية أجت أمي the same time مخانو تسب كحتت بحرياويو مغنياتو صحف كلايو حرايت صحف كلايو حنا حاسوت نبيات اللو تتنقوم سلازبل نسب كستوعل أمره سلازه هابو فتاري كحتو ويكا خطارات أروت أجمع يكونني دحار أنا إذا أبنو قن أنتي اللون سلك كيفرم تأمر كجبري كالي مهياتو صحفنا اللي تقميتيو ويتانا مرحينا أنتي يذكر صوص إن مجمع أكذب قليلا أنا مجمع تأمرات خجبر اللون كلش ما ويننا ما يكيرو ويبل قن ما جارجا غير ما يكون كيرو من يرم شعو أنتي زبل نتي أجانة ما يمل ويات بالتصحفتي دحر ما يكات تي أجانة خان أبوي نتغير يبل كدنو ما يملي خمسي كدنو نتي جانة حراي تماي أبتغن إيه ماين دار أيوة يوم مالو خدينهم مالو حجم اسمه جارجة خاصة تهزان هذا شالم توم زقبر زلوا مالته كم بتصحف مسارات يظهر زلهم ناتنا نتي وجي نتمرت خلكم مصحف كنا نقرن كلنا مصحف يلم دي سب زعمن هذا ناتنا يلم دي ቤተሰብ ዘለቡ مسام مسمازو اتويني وش تغزا يزلو ترديخاني تفكر وش تغزا وين يبلو من إلاتهم مبيتاችን مسامنت ያለን ሰላ ከሄዱ ንዕበሎ ምስ በለተ ከሄዶም ነው ማን ይዘይ ዘሎ ናይ ቃና ዘገሊላ ዝነበረ ናትናኤልን እቲ አሰላፈ ወይን እንኳ አይፈልጥኒ አብዙ ነበሩ ሰቲውን አይፈልጥኒ ከሄዱ አንተ ገበረ ይሉ ሕጸብዎ ከይጠራጠር ሰብ ሕጸብዎ ንባዕሎም ከይጠራጠሩ ማለት ነው ተባብዙ ነው ሐዋርያት ንጽባሕ ትምህርት ኾው ሓጺቡንዑ ማይምልኦ ክደን ወይሎም ከዲሞ ቀደሕኩም ሃብዎም ተምሰብ ምሰተዩ ካበይ ከም ዝመጸ ስለዚ ይፈልጡ ሰብሲ ንዝተዓደመ መጀመርያ ዳይሁቦ ተጽሪ እምበር ህጅስ ምሰኸርና አቤል አጽኒሕኩም ወይሎም ተዛረቡ ካበይ ከም ዝመጸ ይፈልጡ እዮም ተማብዳስ ነው ኖ አይፈልጥንም በትክክል ግን ታነጥ እንድሕር ዳ ተኣምርና ተድልእ ተገድሰና ዘላ እቲ አሰላፍ ወይ አብዳ ጽንሃን ማይፍረማ እቲ ተኣምር እቲ አሰላፍ ወይኒ ክርኢ ክእልኒ ምክንያቱ አብዳስ ኮይኑ ስለዘሰልፍ ዘሎ ካበይ ከም ዝመጽ ክፈልጥ ኣይክእልን ባህርያዊ እዩ እቲ እግስኔ ማርያም ወላዲተ አምላክ ግን ወይኒ እኮ ተወዲእዎም እዩ ምስ በሉ ዋት ሰቢታ ይደሊን ለኸ እሱ ዝበለኩም ኩሉ ግበሩ ሕጂ ብዙሓት ምዃኖም ሓደ ሰውን ከም ዘይኮነ ዝበሎም ካ ክርስቶስ ገይሮም እቲ ማይካና ወይን ተቀይሩ ካልእ ተኣምራት ክንከይድ ንኽእል ኢና ክርስቶስ እውን ንዝሰንከሉ ንዝዓወሩ ንዚ ለምጻማት ክምሕር እንከሎ ካብ 38 ዓመት እውን ኣብ ዓራት ዝነበረ ሰብ
تس بدلك عرات كاس تسكيم كاخيل لو تأمراتنا كريستوس قلت ينيرو حج انت قبل دلي انا مسلكا نتمن اسي مترت اروسي اتو مبزحتي غزي انا عالمنا تريكس غبر زلخا مبزحتي بمغارجاي مغارجا تغبر ماجيك يرنا دابلكا كله تمرت تبو خلهم سي ناكال ارست سلته تحزبو زلهم كمي حاول كردا انت مسلكا تمغارجا انتم صو زلهم ولا بيت كريستيان يكون ولا زخونه تامركو اتبوتا نصا مخان مستفلته እቲ ምስጢር እግዚአብሔር አምላክ ክሪዮ ዝኽእልኮ ትስተዋሃብ ጥራይ መጽኢደ መጽአኒ ሓተረጋግጽ ማለት እዩ ስለምንታይ ከመይ ለኹም ዝመጽእ እግዚአብሔር ጥራይ ዝፈልጦ ኣብ ኢሉ ከም ዝገር ዝቕበል ርኢና ሰሚዕና ይንፈልጥን ሙሴ እውን እንተኾነ ምስ እግዚአብሔር ክዛረብ ንበይኑ ተፈሪ ከይድሞ መልእኽቲ ሒዙ ምስ መጽእ መልእኽቲ ሓቂ ምዃና ምን ማለት እዩ ብዛዕባ ዕውራት ተደሊኻ መዓት ካንሰር ተፈወሱ ክንነግረካ ንኽእልና ኣቦይ ሰሎሞን ምን ኣብዚ ሽኮርያን ፀቕጥደምን ዝነበሩ ተፈወሱ ኣለውኻ ኣብዚ ማሕበር እዚ ተፈዊሱ ይመጽኡ ማለት እዩ እግዚአብሔር ፈዋሲ እዩ ሕጂ ንሕርም ዝኾንኩም ደሊኹም ማለት እዩ ኣብዚ በይ ሰሎሞን ኣለው ንኽንደይ ዓመት ሽኮርያን ፀቕጥደምን ነይሩን እዩ ትገድሊ ምስ ተነበርኩን ኣነስተየ ተፈዊሱ ኢለኩም ምስክሩ ሰሚዕና እዩ ሶ ካብታ ቤተ ክርስቲያንና ዝገበረታ ክንዲዚኣ ክተንቅፈና ትኽእል የለን ምእማን ዘይምእማን ሽግር ፈጢርለይ ተኾይኑ ግን ክኸውን ክእል ንዓኹም ድማ ከይትተሓማመዩ ከምቲ ዓንተወይ ክብሮም ዝበሎ እመኑ ይእመኑ እታ ገዛ ከምኡ ክተምስል ስለትኽእል ንሕና ብግርህና ስለዝነበረት ደጊምና ክንሪእኩም ንብሉ በዚ ተኣምር ዘይሲ ካብ ቤተ ክርስቲያን ወፃይ ክንዲዚኣ ተኣክል ነቐፌታ ኣይትረኽቡልን ሓድሻ ፅቡቅ ኤፍሬም እቲ ኣነ እኳ ሕጂ ስፔሲፊክ እቲ ፍልይ ኣቢለ ዝዛረብ ዘለኹ ነዛ ናይ በቐዳማይን ነቲ ናይ ምናልባት እቲ ተኣምር ዝግበር ብስም ፈጣሪ ብስም መድሓኒናን بسم يسوع كريستوس مرحانينا نديو زغبر زلو حج انتاي مالتيو مبزحتي فطاري اوف كورس نسبات مستر كب كله فطاري ابونا مسيس سبيو نعو خات مستر غليصلو نوينا هو اتي بغويتا زغبر زلو ግን مبزحتيوم تمستراتي كو لا يكوننيو غويتا وون كيترفا بعلوسي مبراهتي اب تحت غفر اي كدننيو اب دغ وصيو دا خبر حلو ومبر ስለዝብል እቲ بحاطيرو ግን انتاي كبل يدلي እቲ ተኣምራቲ ካለ በፈጣሪ እወ ጽሑፍ እንዲዩ ተገይሩ እንዲዩ ናምነሉ እንዲና ንብረሉ እንዲና ዘለና በትክክል ዝነበሮ ዘሎ ናምነሉ ስለዝኾነ እቲ በፈጣሪ ግበር ምዃኑ ፀገም ኣይኮነ ኣብ ኮነ ጣራጥሩ ናይ ግበአና እዩ እቲ ዝገብር ዘሎ ኣነ ተኣምር ተገሊጽለዩ ኣነ ከምዚ ኣነ ተሓሪ ኣለኹ ዝብል ንድሕር ኮይኑ ግን ግልጽ ክኸውን ግልጽ ምዃኑ ንድሕር ተረዲኡ ወሰብ ክጣራጥርን ክሓትን ባህርያው ስለዝኾነ بخوم مجد حزوه أكن دي مكلا خال نو كليل كان تسب مصراف انجلنسي أبزي بزعم فساون دات مهار كان غلا خاسي صرف وناب جهنم يأتو مخانو بنتحق قدس تحفون ترى أهلي وقرب يخبري نزب المعداخ بس ذلي أتين كابزات أهلن بزح سبات وندو يلوم زلوا قرتي هبل لي حرش عالم تمعدا خمزلو نقبله ناس أجمع يقولون إحنا أجن تدبيق ناس جبرنا يلي تحابي ناس جبرنا يلي عارف كفر زحبنا يلي ታቦት ተመጽዩ ሰባይሪዮን ታቦት ክመጽእ ስለዝኸለ እحنا ስለንጥርጥር መጋረጃ خبر نوري ምስ መጸራይ ወኸም ይኸሊ ዳሃር ድማ ዋላ ተጸጋ ዝተዋሃበ ሰብ እንድሕራሊ እቲ ተኣምር ዝገበሉ ሲኮነን ገድሊ ባ ዮሐንስ ዘደብረ ቢዘናሉ ንኣብነት ሓደ ረድእ ናቶም እንተሃልዩ ምስቲ መልኣኽ ዝዛረበሉ ቦታን በረኸት ዝግለጸሉ ቦታን ማንም ሰብ ዘይኮይ ከይኒ ዋላ ጳጳስ ይኹን ተዘይተዋሃቦ ማለት እዩ እንታይ ዳሊ ዝገብር እቲ ጳጳስ እቲ ቦታ ፈትሹ ይመጽእ ሪዩ ይመጽእ ኪዱ ይመሪቑ ይሰዶ ታበረኸት ተመጽያ ልዕሉ ጥራይ ኸይ ዝኽእል እዚ ሄጂ ናይ ቤተ ክርስቲያንና ስርዓት ማለት እዩ ከምኡ እንድሕር ኮይንኩም ደሊኹም ማለት እዩ ካልኣይ እቲ ዝመጸ በረኸት ዘይደበቕነ እንኳ ዓለም ውሰዱ ምእመናኑ እንተኾነ እግዚኣብሔር እዚ ዝገብር ስርዓት ስለሙን ተዋህደና ኣይጠፍአትን ናብ እምነትና ክንምለስ ይግባእ ታቦትና እውን ኣይጠፍአን ታቦት ኣየድልን ትብሉ ጅግንነትና እውን ኣይጠፍአን እዚ ኢልና እንተዋህዶ ብርሃና ንውልዕ ኣለና ካብዚ ሓሊፉ ቶም ሰባት ዘምጽኦ ዘለዉ ነቐፌታ ንብዙሕ ዕንቅፋት ዝፈጥረሉ እንታይ ዝብል ሓደ መጀመርያ ንኤፍሬም ጥራይ ንምንታይ ይኾነሉ ነቢይ ቀሺ ተስፋይ ጥራይ ንምንታይ ታቦት ይወሃቦ ንኹሉ ዶ ሃብቲ ትንቢት ይወሃቦ ሓደ ይወሃቦ ንኹሉ ዶ ሙት ከተስ ይወሃቦ እቲ ተፈቕዶ ተዋሂቦ ንሕና ድማ ተዋሂቦን ዘይተዋሂቦን ኬርካ ምርግጋጽ ይመሪ ንምንታይ ጥራይ ይኸውን ዝብል እንተሃልዩ ካቅና ሓሊፉ መንፈሳዊ እውን ኣይኮነን ማለት እዩ ወሃብን ከልኣን ኣምላኽ ንዝህቦ ዝፈልጥ እግዚኣብሔር እቲ ዝገበረ ከዓ ንሱ ናይ ኣምላኽ ይኮነን ኬርካ ምርጋጽ መንፈሳዊ ጸጋ እዩ ንምንታይ እግዚኣብሔር ሂብዎ ልብን ኩሊትን ዝምርምር ንሱ እዩ
ንምንታይ ኣብ ኤፍሬም ዘለዎ ማሕበር ከምኡ ኮይኑ ካልእ ማሕበር ዘለዎ ኮይኑ ask your God okay እግዚአብሔር አትሐትት ንምንታይ ከምኡ ኮይኑ እንተልኩ ሪዝን ሲዝ ነግረካ ሪዝን እዩ ናይ ኮነ እንዳልካ ተረጋግጽ እምበር ንምንታይ ኤፍሬም ሂቦ ንምንታይ ንሓድሽ ዓለም ሂቦ ወልካ መخصاص ናይ መጨረሻ ኃጢአት ወሃብን ከላን እግዚአብሔር ልብን ኩሊትን ዝምርምር እግዚአብሔር እንድሕር ኮይኑ ከምዚ ኢሉሎ ማለት ኤርምያስ እንደገና ኢሳያስ እንደገና ድማ ቅዱስ ብርሃን ዓለም ቅዱስ ጳውሎስ ታይሉ ንእግዚአብሔር ንምንታይ ከምዚ ገይሩ ንምንታይ ከምዚ ኢሉ ከመኽሮ ወይ ከመኽሮ ጎዲልዎ ክምልእል ዝኽእል እንተባይ ጴጥሮ ንምንታይ እዝነይ ከምዚ ኮይና ንምንታይ ንዓይ ሳርማ ጌርካኒ ጀበና ንምንታይ ቀይረላ ንሰርሓ ከምዚ ትኸሶ እግዚአብሔር ብዝገበሮ ድማ ማንም ሰብ ክኸስስ አይክል እንታዳ ናይ እግዚአብሔር ተኮይኑ ተቀቢልካ በበመዓል ኢኻ ትውዕሎ ማለት እዩ ሓደ ምሰይጣን ከይማሳሰል ታወት ሰይጣን አይብኒ መስቀል ሰይጣን አይብኒ ተራእይቱ ሰምዒውና አይፈልጥን አይኸውን አይ ከነዚ ተዋሃቦም የለውን ተኮይኑ በብዘመኑ እግዚአብሔር አምላኽ ንዘመኑ ዝኸውን ነቢ ንዘመኑ ዝኸውን መምህር ንዘመኑ ዝኸውን ተአምር ይዝገብር ከም ናይ ገብረ መንፈስ ቅዱስ ተአምር አይኮነን ኣብ ዘድልዮ ከመይዳ ታቦት የለን ኣብ ዝበሃለሉ ሰዓት መቤታችን ንጽህና ብዘይብላ ሰዓት ስእሊ ስላሴ አይድልን ኣብ ዝበሃሉ ዘሎ ሰዓት ስእሊ ስላሴ ጸባ ክፈስስ ርኢና ኣለና ኩሉ ተአምር ገብር ርኢና ኣለና እዚኣታ ንጽህትን ቅድስትን ሃይማኖትን እያ ታቦት አይድልን ታቦትን ሰዓኻ እንዳተባሃለ ተገሊጹሎ አይ ናይ መሰው ታቦት አይኮንኩን ኣነ ታቦት መሕደርን ታቦት መሰውን ይፋላለዩ እዚ ካ ታቦት ሒዙ እግዚአብሔር መጽዩ ንኹልና አምጽኢና ኣሎ አይ ኣነስ ከምዚ ኢለ ከኣምነ እንተይሉ የራሱ ጉዳይ እቲ ናይ እግዚአብሔር ዝኾነ ግን ፈጺምካ አይሽፈንን ኩሉ መጨረሻ ቤት ከነ ዘሎ ዝርዳኦም ሳይ ብክልተ ነገር ይዝባስ በዛት በረኸት ዚያን በዛት ታሪኽን ማለት እዩ እቲ ትምህርቲ ስኢሉ እንተ ዝቕጽል እምበሪ እቲ ተኣምር ተዝተርፍ ምን እግዚአብሔር በኣፉ ክናዓጾ መጽኡ ይኸልኸ ንህዝቢ ንዝሓመሙ ክፍወሱ ንዝዓደወ ገዳም ክምለሱ ዳኣሉ መጽኡ እምበር ንምንታይ ኮፍቶ ብሎ ኢሉ እግዚአብሔር እንድሕር ዝኸሰና ሃልዩ እቶም ሰባት ኪዱ ሰዱ ዝሓመምኩም ተፈወሱ እግዚአብሔር ንዝኣመነ ይዝኽሩሉ ጸበል ከይዱ ዘይፈወስ መልእ ሰብ ኣሎ ኃጢአተኛ ስለ ዝኾነ ይኮነን ምናልባት እቲ ሕማም መጽደቕ ይኾነ ከይድና ጸበል ግን ግቡእ እዩ ንስኹም ከዓ ኺዱ እቶም ዝሓመምኩም ናይ እግዚአብሔር ከዓ መድሃኒት ይዝህብ ፈውሲ ይዝህብ እቶም ካህናት ከ ኪዱ ታቦትኩም ረእዩ ንሕና እግዚአብሔር ዝገበሮ ክንሓብእ መሰል ይብልና ይሕትተና ይሁን ማለት እዩ ንዓለም ኢሉ ዝመፀ ንህዝቢ ኢሉ ዝመፀ ደቢቕና ይኸፋ ይንብል እዚ አይና ንብል ማለት እቲ ታሪኽ ከ ታሪኽ ሓሶት አይኮነን 100% ርግፀኛ እየ ረቲዕኩም ኢኻ ኣነ እቲ ታሪኽ ምስ ነገርኩ እዩ እቲ በረኸት መጽዩ እግዚአብሔር ታሪኽ እንዳ ነገር ካብ በረኸት ዝህብ ተኮይኑ እቲ ታሪኽ ሓቂ እዩ መጽሓፍ ቅዱስ ጌጋ ይብልናኩም እቲ ቦታ ግን እዚ ኢሎሞ ዘለው እዚ ዝበልናዮ በቲ ታቦት መስክሩ በቲ መስቀል መስክሩ ካብእኒዮ መልሓንቲ ንብሎን ንሓድሽ ዓለም ግን ተንኪዩ ነቶም ካልእ ዕድል ክንበኩም أنا ورد الله thank you guys كلهم هجون جوجو فلاي thank you ناتك جزيز جمبر كيساف هجي سنيلكم سماعهم سمع سمعني أخزار بتصبيك هاتني يا thank you بوش ترخبني لكم تقولوا بعد جوجو بوش ترخبني ناس كلهم حرا صحيفك اوريدي صحيفك له بوش حرا اخوات بروح مع التبل لاني لك تعبل لي اوكي ciao برو زين أملاً مسؤولنا يهون فيك حوي ولاتهم كملهم دحنديهم مسجن أملاخ أنت أحام سوى أي تمسيك وفرحنا معاتي دحين زفرحي ولا ده نحوات مدينة أيكون من دايري مسلكم أحام خاب تفسنا وحزة من كوين أنت بعد تزمت أري هون شافيك من تصلي حري هون يزول ما بدي قصم أشي جا قولي مثلا اللي وخلنا أنا أكون كل هرماس أوكي صار أوكي لا قول مثلا نتصنع أشهري تلفوق دياقون نمثل بس هذا هو تسمعنا مجمرة مو ديك هاوي كلهم زافير عمل مسؤولاتنا يكون أنا كا أنتي كبد زي السوشيال ميديا سلسلة أفضل بيبليك ما تياس بزح تساتي في فلتني جن حانت نجار على كل جزء سي كنت شهنا عصر تحمشين ماتي ديك هاوي زفتك أب فيسبوك ماتي شعس بزح مكسين يورنا ماتي كم زي بهالاسي
እዚ ሶሻል ሚዲያ ናይ አቡነ እንጥነስ ዝነበረ ጋዓገልጠም ምስከሙ ገለ መለስ መንፈስ መርምሩ ተዓዘብዎ እንዳእመር ተዓዘብዎ ሰናይ መንፈስ መርምሩ ወይ ዝብል ሓቂ ንኩል ተዓዝቦን ነቲ መገዲ ሰናይ ካስ ዓቡኻ ይብል ማለት እዩ ኣብ 2017 አቡነ እንጥነስ እንታይ ኣብ ናይ ሲኖዶስ ናይ ኤርትራ ማለት እዩ 2017 ሲ منافقان نتبول نتسبقوا تحدث منافقان نقول تمرتي يمر نرمسي كتاشن 10 شعات باريخ ماتي سريت جرمولا فتحنا لهم مالتي حجس مسكم تاريخ همزي لا لا حاجه حجس بابا ساكل حجس منافقان دبل كفل حشو كفت كاسر كفتح سلطان يبلون منافق ماتي انتي جيرو من تاي كومو جيرو مسلكا أو هم مسلز نبرو يفتحوا إسرائيلهم فتح ما يمن هاجر لهم نسب كدنا قريب تتقيمون. دهرو زي كنت عشان 10 الشعاتين زنبرة. نايل بيلهم. نايل رادي أوكي نايل بيعمل مسيلاتنا أطفال نايل بيعلاتنا أنا ولا. أشهر. أنا زارب دلنا هجي تشن 10 شعاتين زين زاقاتنا تشن 10 شعاتين أبو الانترنت بجهاد ماتي من ما تحكي. شو يتي حزبنا بنقحت كفلت زخاله ماتي بناتهم 10 كسب زخاله ماتي اما غنات كاشعون كمتيا اكل زي ادمني هنا بقول زي فكرمت انا يا ده ساعني انا عقل زي ماتي اجي ابز حلف ادمي كا انا ادم هو انك باكل زي ايبلكوني احنا قلنا ولا أولا خو كلك زي الكرخة دي أكون ودول أكل دي زلاس كاسر جو أراي أكبر بيجانا لا كسي نحن في حوالي كده بابا سب له تحدي نعود نحن نقولون ريتو تقولنا بالكبار ناوي لا أفورك نورمال ماشي على اسم أفورك حقيقي مليسنا نحر بيننا خوينا برو أدم تفطر له أبو حمد مخان ما نمسفل مصحف قدس مسكيرول تا حمد أبيع تا مدرون إلا خمت مهل رينا سمعنا لنا إحنا جاي تناقيرنا عن مسخلنا التاريخ نقولكم نحر مسكلنا أدم مسين نقر اللي يلقى خوينا مس نقر كالو مسكل انت مسين كابن يوم مسكرين تردي خاني تزبلوس حقي نسخام منقرم كابنيو تبرخ التماسيو حقي تزي كوينا أنا حساوان ندهر تعبت مسكير لك خوينو تلميدنا يتسلحها بعد قبس ذهبنا عيا قزا حسوتي أبعدنا لما استدبقوا بصح تاريخ لنا نسحزناها تاريخكو ولا بتي فتركو أدام عي حمريكو هجم منقصة سمعتها لنا بأدامنا خنكي نمبر نعم أبري كنا نكنقصقص نمنتاي أقول لك زي زغنا تسألي ولا سي أنا عمها خلاص لك كارها أنا نرد أقول لك زي زغنا تسألي غاية ولا لا أنا بخميكم كن هجي أنت يسكت تي أنا حفشوي زحطة كم حفشوي أنت أمبر نقف لهم كل مالتي أجي عبد حلف تمرتيون عبد حلف شو لا مو خلنا لازم لك هذا نمر عفيسي كل جزء سلعة الراس كل جزء أبزي ألخا نعم لا نعم سراج كل جزء تلعيلات اللعة تنرى أبزي أجلسي أنا كويس لذي سمع أخوة كلهم قاسم بداتكم أنا كويس سمعية هجس لسه أخوة قاسعات النمر تغوص لازم لا دياقر كل تنزاريات ريامو كابزا كلها خفت تسنع بربير كانت إخياس لا كنتش نعسى ولا بقى بس ما ولا فس تنع عمو قويتا برو كاب غاش باركا من دفر أخبر كل خير وريس أمام تعمل كان حمسة بديكم سوري ليكم بسم الله أخبر كاب غاش باركان استاي قبل كلكم وجوهات أنا انتهي لين جرحان تاريتو بقى السايت من لسه بقى أبريتو نحن نزارف نمنتهي دحان أبتا مش كبر على حال اسمع بجا خادي أقول قدفنا دحان نقول حساب تردكم من وجه انتهيلو دحان عند خابة هذا حق نسيكم مسبل كايز ولا لمبر لا كان أي تسلو ومن لا كاكو كل زي اللي دخلت أمبر تماريهم كحماسين ويستثار دحان إيش دحان مش كبر وجهه حساب أنا زي كم تزاري بيورد أنا خسارة بمرد حلو تحسبنا تيجي مسمعكم مرد حد لكم تزارب حكينا أنا داري بناي سبات جيجا رديت خير كلهم أنا تسلم تايك أبو أفوق سمعوا زي زبل حساب تبقي سيا زي تسمع 10 5 تزارب بس تمالها
ابز حلف السوشيال ميديا سمعفاس ادم كاب سيم قطم سي كاب كال تزاريف ماتي ولا عايز ازارب تجي تزاريف لا ما سي ابز حلف الحين قال تزاريف كاير قال عند يكون هاي اكون سمع نغرك داويت بحال قول عدال بعل زكانا برز نبرنبر هجون صباح اندهر صباح ناوي تفطير المراقص اهليكم كينو هذه قريناتنا غزي اقدفنا بجحازي زربا يكونن ونوا لا زيد خزار زي قلع تاتهون كاتا خندقله تحم من قلن حسكاس انا سون طيق اش مسين نصني نعم جحازي تقولنا خندقله تكون مو ولا اكل احنا تاع ولا اكل غير هاي بجور يا امو خندقله ما تبقر كاسي سرايا تيلك سرايا رخ تامن امنتك اكو تامن عدد رخ تامن سنحمني زودي حمام كيف زيد لاغس تاريخ تلي لاغس يا بس هذيك نفو جها يريد يدل كستاينا حتمه نسم جرمن زل اسلام يحاوي بس انا بحسب يبل اسلام اكلك اكبر انا بيا اكلك اكبر اني صور كنا سوري اكلك اجي لحد يا ولد ريغا ناس لزخونت كنزارب مو دحان ريغا ناس لزخونت برو صباح هزار 100 كبره برو دحان 100 كبره نبلو 100 كبره دحان نسمعكم 100 كبره عدلك بقى يا برو نحن ريغانا سلت خونا يناكو نحناكو نالا خزار بيخل خونا زار ونخدينا كن ريغانا يو هجي زي زربا يكون اما كل غزاي سلازم الكايا بنهانينا تايلكوا اما كل غزاي سلازم الكايا لا ادم كو يمر مدهن دعاب لا ادم اللي هو سبع كل غزاي سلازم الكايا انا حمو انا تعمل مرو كل غزاي ولا ابو كونت هجي انا دحنا وخد خنت عطامت نغبر خنزارو متريتنا ريتو كسب كنا تخزارب الله كاب افكا تايت زارو ولا خاي فتكاد انا هجي بسمعوا نفس قدس كنت ساعات كنصنح يمسلنا ادابن هوان انتو عند بسيلنا هجي ازي ولا حتى راسي بيدخا خفيت كاس الكا تزارب كمان تكون كاسي نبت بسمعوا نفس قدس بحر خا غدغرسي واتا طلول من سيد عدل قال لا مسينا مرزيس ولا حنتي من سي خان السخارب انتي تبل ولا تصيق خمسم صيق انا هلو صايق لمبلنا يسراكن بيدو خفيت كامسقل غير كاس فاون نفس قدس كاسي ادامن هوان اكل غزاي مسبر كايا غدي فكات في زمخان كتب لغلاس ولا نتسولا طبق يكونن هجنا حنافت قداينا خنكد ديكو ابتي زي زقلكا زي هجب زي مصيو زبزي بكا انا كندي تفلت بلك الله قمار صاوت قشينا نفلت دفا زي بعينا بدي مصيو لا ليبيا توجو هو يا انا ما خدانينا يا قمار صاوتو بعين تردخاني كاوزا هادبه اب ليبيا خابز ب 15 مش ما عتبكم مصيلكم ذكرات هون كا 2016 ديم غرس كاب 4 قش كونرم كاين كافتم 4 قش سالسايدي خلاي هادي اب هولاند قمارنا تصاوت يفلطو تالي كا رقم ستيسي نزي اخ تصاوت با املي طيب معتبي دربي مصي كم زبل قشت كاينا نفلط انت كم زبل قشت تات كاينا تنكولنياتات تنكول زعلمو ستاي زعلمو هجن تناتكا تمارت قبرات نبركا نخودو يوم بس تدغاني بقى خندقه خنفورن خصاد خنوح خاب درار زنوح بقى افتي ناي قراط مصين خافت ناي مونيكا غنمل خندقه زخون قشي بل ونرم دع قشي زي قشين هاتو تو تو بنر بقى تدخل انت قش موسو ده يقبرسي اشتا غجنش هزار بني انا تك زاربا هجي بقى واتيسي هاتو تو بنر بقى ابت تحت فكر كمل لها قليلا دحر زنببس يصحف نور قمزي عين تقش رغمات له هجي بقى تنكل صيل بقى قلبله قرطمطم كبل شعوتو كبلا قلمله غازلقش انت فلطاخا بتاناي زمصت كاب عد ندي ادي اغرا تقبل زمصت بزعبا تاناي قدام صيلا بعلات تصارفت تغافج تحماس لزلا بقى اصالون ياس بزلا تدهاني برموني كاسي بسما ولفس قدس يكونت لله مسوا دقيسا بسم الله رب العالمين يا بسم الله الحمد لله لا بعلات بلت ابستاي دهاني حنطول خاب استاي متاز الله هجب موني كاسي حنت مع تولاسي نا اورتودكس اتي زي فلت كل غزي نا كوتيل غزاتي اتبل بقاسي ولا حنت بزعبا نا اورتودكس زي فلت ياغرات بل كمان هجب عزيا ابااتي قش ولا ززارب نعنا قش يكونن بحق نعنا ابااتي ززارب قشي نورامي حساوي مولو معات حبرتسب كتباس توعد بوراجا بعلت تدخاني بنسناش تقلعو بقى داون كتقبرن توعد كما يكون اخذ بلن توعد سي ابو اتي خات زارب قشنو على راسي نمن حجب زي امصي خاب زعبانا دياقون خمزي ايغرو بدنا كاكبر ولا برس كاكبر حساوي زي حزب زي تدخاني حساوي شباب زي انا كمان قد بخنجو انسا كانت مسيام نغزا مالتي بلبخ
هجي نحن سي كنا حتى كاينا دلينا قلم مستوعلوس بزعبا خمزي يلوس اما بيت كريستيان نخن كيدا غزاي مالك فتي يا بيبي طقمي يقول فتي هجي ما تعرفش هاتم حدا اقرم رقص ابلهم يا هو هجي نحن بيت كريستيان مراب زي نزارب حدا انت يلوم رحق يلوم سلز نبرو اغزا مسينا لنا زي نزارب يبلو እቲ ዳ ቆንጦ ባቢል ታዲያ ቆንጦኒ ሎ ጀጀረታ ታዲያ አዚጂ አለኩ ማለሁ አንጉሶም ዝባሉ ወድ ገዛና ምሳና ኮይኑ ዝራይ ክርትም ይሉ ሲያዋሊ ታይማንተ ዘሚል ስድራ ይኮን ኮኮ ገዛ ክመጽ خلص ለንስ ምሻሎ ናይ ገዛ ምን መጽን ዘይ መጽን ትሬሉ ያ ካምፓኒ ላምስጠወቆ ያፌት ዝባል ቆልዓ ነርና ቦይ ቀልቀል ማለቲ ሸት ነት ካሜራ ምን ምኻን ከይፈልጥ ቢደም ዓቢጠም ተንቀሽ ማለቲ أنا هذا كيسي نيرة تنقزام سكحكحو ماني خفتا يلوس عبيط ويلو سبعان قسم كا وا تايز خونا يلو كفتا بيلو وا نسمع بغش لي هو حراي ولو يتويل مان دحرين عايكو حكو حين كلتا قزا سلزم دحاني هاقل إلي جاير مسجن دس وأقايش مسيم خامن تولكو سدقي سيطاني معات كانت مالتي دحاني هم دا تولكومس كنزارار مكان اللي ناقل دحر إيا فيتي تقول عن تايبل لا ما تمسكرين تا كاميرا درجان نمنتاي سغي عطر مايل تاغيرو ميلس عطيم شو ما جرش عليه قلاي كواهم سمني كاميرا عطيم بغش تركوس هنا هو ما عين الصلاه يكون كهناتينا يلم قلعاني سفردكم زلو نمنتاي ادليهم ولا انا مش امسا نزارب عندي منس اديمكم ديغو سغا كندزي نسي كون زغرمن صحيح ما نقراكم ها بعد معنا نسخه تزارب كانوا كان كنت كيجيب لها بعدنا خنزارب سكوبيلي كوفي لانيره تمسب غزا مسمصو شاف لي حستي متفلتمس اين ستني انت هنا مسلك سراي كي غبر مسقل بعزي مغالي سبسب لاسي ما جرشتا كان خلاص يوني ولو منا نبتدي كريستيانو مكنا نحن تزرع انكلي يلعبي دومنا انا كلهم ابسرا زرع خياكو بعرتنا نتحشنا النص على دربي زغد قش خوين تواسي وا مش كفلهم تعال حق كانسا انا يفلط ابجر من قدي في الناس زغد قش صلت قطف كان عبجها مخفل تخد غورا خاتا تازلمت كايا سبيت سغل بلبلك له وش ما زلمدو قشينا نفلط كون احنا هجي اذا يكون بعينهم زريو تايزين عزل نديو خني قطعتي دم بجرمن زنور قدم لقدي فمنا هادي ممزل لولا كل ما لمدني تمغش نديم هجسي تزارو في حنت غزي خنا مكاينا هجي قول فناس لزلو هجي ازي نفلطينا هجي نعخا بوزي كودقخا بوزي داون كغبرخا بوزي كوم زي كونن ولا تبنيتو بقى تسب امين مصيكالو فريط فتي مصيكالن منخا خترد بعد قال هاجر سبسي نابراني نيوتننسي فحيدو كبر بعد تخاف حمش سو اودي دنوزيسي منين من مزي تاواي مزي مصي بزعبا استاك زاره بزعبانا هيوتن حدارن منابابر لا نعاي كونكون بحفشاو تدبركالو تدهاني بحفشاو نانزار بكازلنا اتي كسمعني لنا يناكو تدهاني تخسمع انت منابابر انت نابي كيدن ولا خصه وكاب كوم دي خصه منو معت ولا غزا خفيتن ولا نعنا ابو مصين زي صفا تليكا نعافوق زي بلا تتغاغين نعم غزا خمصاخ نبلك اين ايدنس ميت غير بقى سو زي سمعن ازي انغنسي بقى سب كري لي سب يوتيوب كعبي لي سبسي بخومدي تتزارب كاسي يعبيو بخومدي كنافتي طبلقلق نافتي طبلقلق تلكاسي يعبي مسلن بخومدي لن بخومدي تعبي لن سب بتاز فوتو كحفتو كالو دياقن بتاسب زعبك تسعبك بايز لمدكا بغادي نبعل قال هاجر سفجي بانب زطقافات تصيقات مصنا نرا بوزو طقا نعقل حوبيا تدخن بوزي تصيقات مص دس بلنا نروي ناي قلعو كل ذي جدايزي باهلا سلازخون خوميلا سلاز مصت بيدخت كفت كلا بوزي وختحن سخلا زي ناي بان قلب نفتستا زي هجي سلامتا دياقن سمننا تبارياتي هجي تقبر زلاكن نعخا بريات كامط انقار خت بالكلازي نبع حاتياتي ترى دخاني عشنتي نغزي يسكب الواي خو اليوم ترى دخاني نغزيو ابتحاتي نافتاتي هتخلى زلا بقى تعشى سكون نفتحت قديم انا احب يوم كان بان لك كفت عفك قلب دروهاجي ترصع خوينا كل جيس نبيت ات خوينا بقى سب صبق زل بس ينوا خمزي حلو لو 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 وضحت زي انا ما جو هوي انت غبرنا انا بيخ حتى كادلي ذا ما زلك سبلا نبر انا حتى كان هون انديها نغره منقدها نزي ميديا لو زمن غيركا كله ريخالها
نتخمها أزمة السلمان أسي التي كلاتنا عندنا خلوص لدينا ساوند يوت فوتو أي هلا يعملني كلاتنا خلوص لدينا هاي وقت أنا نوري نحن هو ما أنت حول كاسي كل زي وزي كوت أنت هون أنت قبرنا تقولون مالك كم أنت قبرنا إذا حيش تقولون تلك عدلكم يا أنا ناتكا بزي أخذ كلام لك كاسلم أنت عايزكي ولا تمن سيفتي كذا اللي بتكايدا قلت النت تردهاني احنا نحنا خنزارف كلنا كمان تردهان سل نتصارف افورق خزارف كله بتصرف سل زفلطو تناتنا قوم نجر نتاطرف ام زحزو دحار يزردهم دحر 4 معلتي وي كان مسمعنا يوم دابي خي خمص خلو تسب واي كم زي كويدم نربع على افورق بعد جوجو تيز كوين نمبر زامن الناس يلن تردهاني 4 ساعات 5 ساعات تزارفك وا تصرفوا قدي طمان دي وعلهم بقى يغدفلا نتا قوم نجر كندز نغرخه نتا خفئت ياز نجرنا هجي احنا ولا خنمصهلنا قدم ابقشتي تسالم ايدي ان حق زربا حدا أنا بلندن اللي بعت باق سكر زبل كمان اللي زفلت كان عندنا خوينا نجيرية نتقشى أنا بقى جب خمزي جبرنا تكادنا أنا ولا تستيات كده من خمس أخلوا أنا خمزي كونن يفرحوا وام هالجزية قنوع خاز بلن نتقشى ولا نصا سلس قبل ما قنوع خاز بقى صار عميت عمت كنا برخا سلس نصراخ أنا نايزة ما قشت ختوار دم تعيد لك أخذ حق زنا تخون كقولنا خن كنت خوينا قنعنا زي سئل كابد حرقة خمزي قارون عزيز يجي عن تويت قارون نمرك أنا زي ناي قلعيو نمن كتحقوا صغيرك ننسب بنصاري سلطنه يسمعنا دي دغ زي قاق عندي حد غزي سلطنه امبي اسمعكم الحق انت قدم بقى تا خوين زحقلنا زل تا خوين زبلنا زل كاستغدس تغدس فتي وميت انت سلطنه تدغاني بእجي بصقاب يسفتي زلو نستاي سمعكاني اجي داخل بالكالي انت مقشتي مش لطبيلك ختمصلنا لك تنوالدو بزاتوا تي منزرنا تحصد لو مخندي وليدكي 50 قرشي 100 قرشي ارق لك ديزي كم زي بلقشت كو امزلو مرر زولد اذا حنت تاخنا لنا 4 ساعات بايرمو نامنا كتبل تعين سواطمي كلخي تعينتكم زي زي نحنا تتزاربنا يحساو خبلنا نصهم بعد ياكم تفلطوا سلازخونكم وزي كتزاربوا كلكم دال نامر بتقاقكم من بلكم ولا حنت لنا ولا تقاقكم نحنا ولا حنت لكم انا هاي مالتنا حديثنا بزي اين هبانا اين صرفانا ولا ندا تقاقكم احنا بلا كنجبط اطرينا احنا عايش كنا تدخاني عايش كنا تمالو ود حجي حنت حافتو مع قران غير مستتحازه بقى يوجوج كما يتايو نرو 4 عامات قلنا عرانا فرق ريوا زين حواتكم لنا نرو كل غزي اب نفسك سغابت مصكا كما يتركب تدخاني نسخ اني نزوم قشتي حقوقكم زحكو تدخاني مع قرون كفيتهم مبزيا وعلمكم 100 قرش رخام صحا قبلك 4 قلعهم زولدكم 100 قرش رخام واهبك يبلخا وانت خسالمكم اي مصي بعثا تكون كتفارادي قدام ان عمر تمدعنا نرنا قلبكم زبلخا يرسعوا وندي يجي كم زي عينتات شطاراتات ابو زحله كل عينتي هجي ستا يكون ولا تسلي هج بركن حمد زنبر فدي طممت يمتم كان بقى فدي طممت يمتردحان كندي ገንዘብ ካሽዑ ተጠቀመም يم ካፍተ ህግደፍ ስለምን حق كندي سي شعو فدي طممت يم ገዛعني دو دربي دو فدي تري ودركم وتطبيلنا يودقنا نرو نافت طاب تشرش وديقنا اندابل ري اش زحتو كندي هاريملنا مصحف قدسنا اتحاطين وديقو اندابل زحسو زنور انديم نزي هج ختزارو واس ايكلوان يوم نسراق كتمحل لك انا نبلكا كالي ولا حنت نقفكا قال يبلنا نزي قد تقنعنا انا دلنا ثانك يو هراي صبو كلنا تفحصوا حسابي يقولوا احنا تسالكم اقرب حزنا له منالبات زي تزاربكم نعاهم عدل كنكم نعافي الزارب بس كحنت قد عافي دهرافي انا خزارب يدكم بتاعتي اوكي ربنا انتنس ربنا انتنس في حساب حدش عالم حوي زارب نير مسلمي زعبتنا مدارجة مو أقطع من سلست عصوي حج زارب دل بسدر ستودي بقى ترديات انك تقلص لي ليه كستاي برا تو مريم لا كسالك تقولها انت يقبر مسلكم نحنا تزغبا فيديو غيرنا ردينا يوم كم خايلنا سلازلنا خاوني بزح اكسبريشن ما ترغم المسيين بعل جوجو زارو مسلم تاي خندزل لا تحطوا كلها يا افور خزار نمبر تحطوا الاكو كن حطوا العافيه تحطوا كن حطوا ولا على العافيه وخلهم تمالوا ولا هنا لايف استسدناي كم كويننا ما يخير غرفو هجي خومينا نمنو سويلن ادليو مسير عايز يدليو ليتراوت خلاص غرفو بقى بخمس تردوا نسب سايت فتن هو مالسي زي تعاصي له 4 نطق غيرنا لنا كن كون احنا
تأمر مسألة أي مسألة زي كونسي ቤተክርስቲያንና ቀናዕቲ ምዃና ሪኣትና ኣላ ቶም ተቃዊምኩም ተባይስኩም ዘለኹም ካህናት ፅቡቅ ተትህልው ኩሉ ተታወትና በኹም መፅእ ንሕና ፅቡቅ ኣለና በታ ሃይማኖት ኣካይዳ እግዚኣብሔር እዚኣ ይብና ኣሎ ካባና ትበልፅ ኣካይዳ ተሃልያትኩም ከምዚኣ ጌርኩም ሕመም ፈውሱ ድውያን ትስኡ ከምታ ናይ ግብፂ ዘላ ዘይቲ ትፍልፍል ኣብ ቤተክርስቲያን ኣርኢና ሰብ ቃና መፅእ ክሊር ማለት ሕጂ ብዚ ዋላ ኣብቲ ናይ ኣብና እንጦንስ ዝመፅእ ስለ ሓሳብ ዋላ ክስታይ ጌርና ንሓዙ ዓፍያ ወይ ኩልኹም ማለት እዩ ዘለኹም ጉዳይ ኣብና እንጦንስ ኩሉ ግዜ ክዛርበና ይክእል እዞም ሰብኣይ እዚኦም ካብ ኣፎም ክሕደት ካብ ኣዘራርቦም ስሕተት ካብ ኣካይዶም ድማ ውድቀት እዚአን ሰለስቲአን ኣይትረኽቦም ሎሚ ፅባሕ ድሕሪ ፅባሕ ኣቦና እዮም ድሕሪኦም ተሸመልዓና ኣቦና ኣይኮኑን ኢናፍ እየ ክብል እንተኮይኑ ድማ መረጋገፂ ሒዙ ይምፃእ እዚን ስለ ዝገበሩ በዚ ጌርና ተዘይ ኮይኑ ህዝቢ ኤርትራ መንበር ፓትርያርክ ኤርትራ ይቅረብ ምባል ዘድልየኩም በር ትምለው ይኣኽለኩም ንሕና ሕጂ ከምኡ ይኮነን ሃይማኖትና ንፍልጥ ሰባት ኢና ዋላ መፅሓፍ ኣይንፍለጥ ንሰብ ካብ ኣፉ ዘይሰማዕናዮ ኣይንፈርዱ ንስኹም ግን ውግዝ እዮም ማለት ርጉም ከም ኣርዮስ ውጉዝ ከም ዲያብሎስ ኢልኩም ኣለኹም ንሕና ከምኡ ዝግብር ካብ ትምህርቲ ስለ ዘይረኸብና ፈፂምና ከምኦም ኢላ ይንኣምንን ንሶም እዮም ኣቦና ድሕሪኦም ሽዮም ጳጳስ የለን ብመንፈስ እዮም መሓደርና ኣለዉ ብስጋብ ዝነበሩሉ ድማ ብፀሎቶም ረድዮምና እዮም እግዚኣብሔር ብዝኽድቦ መንፀፎም ምሕዳሮም ገነት መንፃፎም ለምለም ይግበረሉ ኩሉ ግዜ ከዓ ንስዕቦም ኢና እታ ናቶም ሃይማኖት ሒዝና ኢኻ ንመውት ካልእ ስነ ሓሳብ ዝመፅእ መዓልታዊ ስለ ንዛረበሉ ኣብዚ ንዕርፎ እቶም ካልኦት መንእሰያት ኣብቲ ዝኸይድ ማሕበራዊ ህይወት ክንዕረ ስለንደሊ ነዚ ሒዝናይ ዘለና ሃይማኖት ፍቅሪ ወሲኽና ሃገርና ከመይ ጌርና ንሃንፀሉ ዝጠፍአ ህዝብና ከመይ ጌርና ንምልሰሉ ኣብዚ ኮና ንጨቃጨቕ እቶም ካህናት ድማ ምስልነት ግደፉ እቶም ኣብ ሲኖዶስ ኣለና ትብሉ መረጃ ሒዝኩም ምፁነት ህዝቢ ርድእዎ ኣይትመልስዎን ኢኹም ሕጂ እቶም ምስ ኣብና እንጦንስ ትብሉ ዘለኹም ድማ ድብልቕልቕ ኣይተምፅሉ እርምኹም ኣውፁ እታ ወልዲ ዋህድ ትብል ከምታ ኣብና እቲ ሰብ ይቕረ ኢሉ እቲ ዘሎ ይምለስ ኣብዚ ኢና ንኣምን ህዝብና በዚ ዝምለስ እምብተ ኢልኩም ንሕና ኢና ሰዓብቱ ንሕና ኢና ፅቡቕ ዘለና ፀገም የለን እንተን ዘለዎ ካህናት ኣብ ዘሎ ዓለም ጌርና ሰጥ ክነብላ ኢና ኩሎ ሽግር የለዎም ኣብዚ ኢና ንኣምን ካልኦት መንእሰያት ኮይኑ ኣዴታት ኮይኑ ንሕና ብሓፈሻ ነተናኢተና ብዓለም ፈልጡ ርኢቶ ናይ ሰብካ ጥራይ ሓሳብካ ሃብ ክንደ ግዜ ክትረድኻ ከምኡልካ ተረዲኻ ኢዳ ኣብ ርእስኻ እንደ ክብሉ ሕጂ ዲያቆን እዚኣ ክትልፋ ኣለካ ላ من تردخ تبللك بقى خندق زي ما تردخها 3-4 معات صمام يكون كالي يفلط سبي دهاني هجي نايسب ريتو نايسب نقيفتاتات تسمع امبر ديك تردهم قال مالا بقى تحصر بالوها انت حطت لكم حصر بالوها تناتم حسبت اليوم كاني اضرب بلو تحطك حتى اني كم حنت حطك ودباتي من الباتهم حدش عالمين ما هبل ما خلى غادي اكون يتغورد كاي زي بلله بيتو مالو قال مثلني አራይ ጎጆልሽ ተኸነብሩ ደካሩ ኣብዚኣ ተፀጊዕኻ ቦታ ረኺበ ዘይኮነ በቃ ሓጥኻ ተደልዮ ዝገዛ ዓዲምካ ድላይካ ትብሎም በስ ስኻ ናይቲ ሰብ ርኢቶ ክትሰምዕ ኣለካ ጅባዕ ዛገልዳን በዓል ጓል ሃገረሰብ ገለመለ ተዛሪበን ገለመለ ድንቁርነን ገለታት ባነብ ኣፋ ዝተርፍ ገለመለ በዓል ኣሎ ወላ ሓንቲ ሕጂ ናብቲ ናይ ጓል ዘለቀሽ ክንከይድ ናብቲ ጓል ዘለቀሽ ክንሓተካ እሳሲ መስቀል ሰዲድለይሲ بقى ابز عراتس دمزي زي يدقس نري بحانت ጓል ገራስ ሰዲዳት ለይሲ በቃ ኣብት ንእድሲ አቆራጥ ሪያ ኣብት ንእድስ በቃ አይትስ ርምሽሽሽ ትብል ሞሲ ወጥንቆላ ሆነ ጓል ዘለቀሽ ምን ያ ተረፍ ቀቢላ መኒካ አነ ምን ሰይደል ካብዚ እስራኤል ሰገርመካ መስቀል ነብቀሽ ተስፋይ ጥራይ ሳኸማን ሁሉና አኽባር ኹና ኢለ ካብ ጎለጎታ ገዚያ ዓባይ ማለት እንተ ዘይኮይኑ ሲ ቡልቂ ንሰብ መስቀል ሰይደ ይፈልጥኒ ሓደ ካላይ መስቀል ዳ መድሃኒት ይምበርማ ወመናማን መስቀል መስቀል ሲ ይብልዲዩ ወርፈውስ ዘዝኾን መስቀል ሲ መስቀል ገርካሲ ይወድቅ ይፈዝዝ ይሕከን ደገለ አብቆለላት ናይ ስድነት ከይድ ብልምበር ይሕከን ደገለ ቁራጽ ሪያ ኣብ ታሕቲ ይሕከን ዶ ብላዕሊ ይሕከን ትብል ነራ ሕጂ ከምኡ ዝገብር መስቀል ኣለዲ ከምዚ ሲ ኣብ ኾለኻ ንሲ መስቀል እንኳን ዶ ኣክሳርካ ኣሲርካ ሳማዕቲና ውን ንፍወሲና ሓቀይዶ
እዚ እንታይ ንምግባር እንድሕር ተባሂሉ ሓደ ስለ መስቀል ኣፍልጦ ይብላን ካልኣይ ድማ ፅለ ጥራይ ሒዛ መፅያ እምበር ኣብዚ መፅያ ምሳይ ክትዛረቡን እኮ ዝኽልከላ ነገር የለን እንድሕር ዘይበርህላ ኮይኑ ኣነሲ በዝን ፀልአካ ኣለኹ እሞ ከመይ እዩ ኢላ ክትዛረብ ዝግባእ ሓንቲ መዓልቲ ተራኺብና ንፍለጥ ኢና ክትዘራረብ ከላ እንዳሳሚ ማለት እዩ መሊሰላ ከምኡ መሰለንን ኢሉ ገዲፍና ኸይዶ ማለት እዩ ሕጂ ኣነ ንሞኒካ መስቀል ሂበያ ይፈልጥ ረኺበያ ይፈልጥ ወላ ካብዚ እውን ናብቲ ሞኒካ ዘለታ ዓዲ መስቀል ህንኩኢለ ይፈልጥኒ ኣብኡ ሎ ቤተክርስትያን ብዓለም ዘይገዝኡ እንታይ ካብዚ ይስደደኒ ሓሶቲ ድሓር ድማ መስቀል ከምኡ ይገብርኒ እዩ እዚ ድማ ነቲ መስቀል ምፅላእ ነቲ መስቀል ድማ ደቂ ሰባት ጥርጣረን ምሕዳሪ ግን ዓይነት ናይ ሃይማኖት መንቱ ኮይና እያ ሙዚያ ንሰብ ተጠራጥር ኣፊኻ ንብከለኹም ማል ኣይኮኒ ድሓንታ ዘረባ ሰሚዕዋ ኣይኮኒ ትብስለ ዝነበረት እያ ሰሚዑኻን ኣፌ ናባኻስኪ ማለት ሰብ ክስታይ ንሪኦ ሞኒካስ ግርህ ሰብ እያ ዋላ ሓንቲ ድሓን ኣማኒት እያ ኣማኒት ናይ ኦርቶዶክስ እያ መስቀል ኣብ ክሳዳ ኣለዋ ብዙሕ ዘጠራጥር ነገር የለን الله أكبر دولة مسكلة غير الله أكبر تدير هو ده حنا زي كيف كلون سب الزار وسب كل يخدي مر ولا أساس أمانية لما دحين إسكورسون دحر أجرا كل شعات الزار دحين نسو ما لسه يسرح كل عام وين يسرح حجي أبتني أبونا أنتينس حجي أنا حتى لا تني ما لسه نحنا عبي حزب الدين بيرتراك وعبي حزب ناس والله أبي أبونا أنتينس كله زيت مرسو أبو نخحدهم أبونا أنتينس نسموتو زتموتو أصلا ما كومبيلينج ورك ولا سلسلة شحات فهم استاش لازم نعبي حبرة السبني نايب حال مالسي تبتب كومبيلينج ورحوات تبتب نقبل كي تعدسو هو مالسي كالقلب ما ينسدو بتحزبي كله أمان أرثوذكس كابكوني من الواش أم محدران يزبا أصل تحزبي حجي أبونا أنتينس كله استمرسو أخطف نولد ولون أرقمي مع أبونا أنتينس مالت أبونا أنتينس بعلت مكيال درو معلتي الرئيمة تخصيصه كلتشعر نشديشته دحرقون كلتشعر شوعاتنون كسو تحديثو هو بزح عدل توهيبي طبقا نيروو ولا توكانات نيروو هزبي أتا أي حقو زمن بتكسيانات بزي كان زوادبو كلتمي إتريان قال مدى أقول نمتطوي لنبرت هزبي شحن حمشت مئتين بتكسيانات على إيرترا نهي أرثوذكس مالتي نسان كلها نكحيدان يعني جي نعمل تعطى خباب زنور كلها أنا كلتا ندي مريم حانت ندعو نقريمة نستوصو أي كوينم تي نقرأي نقبل لهم سقاق عدو أي حكي لهم تأثير بيمي قال كلها تقبلان يعني عبيت عد بحلفي بملئن ناي كله فلاس تقبلاتو ناي بزماج عادات نغرب مولو تقبلوه عد سوغاو تبهار عد زعبيت عد بانا تقبلاتو نتوم سواسي قداي قرمام قن أري توم سوايا يبي حجي تايزلو سرح قل عام سلكم تهزبي كرخول زغزو كاو كله تنقي أو هزبنا خوينا زلو زوم كانت يمي نقال عين تقرم زوم كانت ناي بحق عوالي يمي زي وتهدرات زنبولو سويلهم أما قاميدو لو قامز قد مدى حجي تتمرتي دياكول ناي بحق يخا حسكاية تتمرت خلو حسكاية خلو هذا هزب صعب من كله زوم حاشل مقدي نمقبال تهزبنا بحد ممسا نمقبال زوم حجي تمرتهم ذلو بو كم استيات مالتها بتحتي منقص تقولو قد انتهي نكبر مسلكم زي محدرات سلو زغاني هاي ما نسلو زغاني أبلو سو مسكن نكبر تهزبين دحدا قرب دحدا أبيلو أمنا نحدي حنا حماق بنتون في الطريقة دي بهاي